السلام عليكم الشباب. دونك دازت 11 دقيقة. جات نعيمة ومشات الظروف ربما. دونك اللي التحقت هي لبنى. Alors j'ai lancé l'enregistrement et on va commencer la séance نتاعنا إن شاء الله واللي جا مرحبا به par la suite. Alors mademoiselle monsieur les الحوايج اللي كنا هضرنا عليهم البارح، دونك هضرنا على مجموعة ديال دي شوز et هاد لي شوز هادو surtout هضرنا على لا ريلاسيون اللي كتكون اونتر لي بروفيسيونيل، لا ريلاسيون اللي كتكون اونتر لي بروفيسيونيل او اونتر الكليون مع ان بروفيسيونيل مع ان كليون، سورتو دون دي سيت انترنت. دون دي سيت انترنت وفي لي سيت انترنت كما قلنا كاين عندنا دي سيت انترنت اللي هما بوبليك بور لو غران بوبليك اي دي سيت انترنت اللي هما ولا دي سيستيم ولا دي سيستيم انفورماتيزي اللي كيكونوا ديدي لعند البروفيسيونيل، يعني اللي كتكون مخصصين لعند البروفيسيونيل بوحدهم او اللي كتكون مخصصين يعني اي واحد ممكن انه يدخل سواء ان كليون ولا اون انتربريز ممكن انهم يستافدوا من داك لي زانفورماسيون ولا من لي سيرفيس اللي كاين في داك لو سيت. دونك هضرنا لي سيت اللي كيكون عندهم البي تو بي، اللي كتكون البي تو بي يعني لي زونتربريز بيناتهم entre les entreprises اللي هما كيتسموا كوم جي دي تو تالور اللي هما لي سيت لي سيت ولا لي سيستيم انفورماتيزي دو ريزيرفاسيون اللي بحال جي تي اس داكور اولا كيتسموا سير. Et bien sûr هضرنا aussi على لا ريلاسيون اللي كتربط لي سيت انترنت اللي كتربط بين انتربريز مع الكونسوماتور اللي هي او نيفو تاع البي تو سي. شفنا وقلنا بانهم هما يفاسيليت لو طرافاي. عندك البي تو بي تيكونوا لي سيت انترنت اللي هما بلو سيكوريزي، تيكونوا لي سيت انترنت اللي هما بلو سيكوريزي. علاش كيكونوا سيكوريزي؟ بوركوا باسكو كيكون عندنا ان اوتر نيفو نتاع لو طرافاي، مالغري بان سور انترنت مشينا ولا جينا ما كايناش شي حاجه سميتها سيكوريزي، ما كايناش شي حاجه اللي هي سميتها سيكوريزي. بوركوا باسكو كاين عندنا دي سيستيم غوفرنمونتال، des systèmes gouvernementaux يعني des sites internet أو des systèmes internet اللي كاين عند الدول عند الحكومات وعند وزارات الدفاع ولا عند منشآت ولا عند منظمات اللي هي عندها واحد السلطة كبيرة بزاف وبزاف وقوية بزاف وبزاف وكتستعمل التكنولوجيا بواحد الدرجة اللي هي كبيرة بزاف وبزاف. يعني كاين أشخاص كيقدروا أنهم كيدخلوا كيخترقوا داكوغ. كنسمعوا الناس اخترقوا جوجل، كنسمعوا الناس اخترقوا لا نازا، الناس اخترقوا لا سي اي، دي ماروكان اخترقوا ميم لي في البي اي، دي ماروكان اخترقوا ميم وزارات في اسرائيل في جنوب افريقيا في بوكو ديال دي بي، يعني غير اشخاص اللي هما ذاتيين. وكاين هادوك الاشخاص اللي كيخترقوا يعني راه كاين بارفوا اشخاص عندهم واحد العمر اللي يتجاوز 14 15 عام داكوغ. بمعنى اننا واخا كنقولوا بان هذاك لو سيستيم ولا داك لو سيت انترنت يكون سيكوريزي بواحد الطريقه اللي هي كبيره، ولكن دائما كيكونوا عندنا سكون ابل دي فاي، كيكونوا عندنا دي الوغ لي فاي هما الثغرات. فوالا الثغرات كيكون عندنا ثغرات باش انهم يدخلوا، يعني ما كايناش شي حاجه سيكوريزي 100%، كاينش حاجه سميتها سيكوريزي 100%. مي لي سيت بي تو بي كيكونوا بلوس سيكوريزي كو لي سيت اللي هما يعني بي تو سي. هضرنا اوسي على كومون ايميتر دي تيتر دو ترونسبور اي قلت لكم مالوغوزمون بور فو داكا لان راه بون حنا غنشرحو كيما شرحناهم اورالمون داكا، ولكن اون بو با لي براتيكي بطبيعه الحال. دونك ايميتر هاد التيتر دو ترونسبور، التيتر دو ترونسبور كنقصد به مادموزيل مسيو هو واحد البي الكترونيك، بي الكترونيك. وهضرنا قلنا البي الكترونيك لي زافونتاج اللي فيها هي انها كتكون بي اللي هي فيرتويلمون يعني كتكون يعني ما كتكونش سو فورم دو بابي، ما كتكونش سو فورم دو يعني كتنقص لي شارج على لي زونتربريز، على لي زاجونس دو فواياج ولا على لي كومباني ايريان
اي دايوغ انها كتبقى عندك. دونك الا كانت عندنا واحد البي اللي هي سور بابي تراديسيونيل، قلنا انها تقدر تقطع، تقدر تصبن، تقدر تجلي عليك، تقدر تحرق عليك يا سي دو سويت. مي باغ كونطخ بي الكترونيك دونك انك tu vas l'imprimer في اي لحظه بيان سور. دايوغ اللي كيهم في داك البي كاع اون جينيرال، باسكو راه اون فوا كتمشي لايغوبور، اون فوا كتمشي لايغوبور راه ما كتعطيهمش داك البي. اشنو كتعطيهم؟ كتعطيهم جوست لا كارت ناسيونال نتاعك او ليا الباسبور نتاعك. دونك داك البي، داك الورقه اللي غيتعطاك راه هي سي جوست فورم دو بوبليسيتي premièrement, forme de publicité premièrement, et deuxièmement, c'est juste pour réconforter le client. Réconforter, j'aime le confort. Le client, il va sentir بأنه راه خلص واحد المبلغ وها لا فاكتور ولا ها الورقة اللي كتبين داك العلاقة اللي كاينة بين الكليون ولاجونس دو فواياج. داكوغ، هذه إلا خدا واحد البي اللي هو بابي تراديسيونيل. مي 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 بيان سور اون فوا حنايا كناخدو واحد البي اللي هو الكترونيك، كناخدو بي الكترونيك يعني راه حتى هو سي لا ميم شوز. بوركوا؟ باسكو راه كيصيفطوه ليك سور الايميل نتاعك، وفي داك لونفوا اللي كيصيفطوه في داك لونفوا ديال الايميل نتاعك كاين راه كتكون السميه نتاع، كتكون السميه نتاع لاجونس، كتكون لي زانفورماسيون كاملين ديال لونتربريز بطبيعه الحال. اي جو في اسيي دو شيرشي ان اكزومبل دو بي الكترونيك عندي في لابوات ايميل نتاعي انايا مانتونون، اي جو في البارطاجي افيك فو. داكوغ، جيسبر انه يكون مازال. Alors, voilà, mademoiselle, monsieur, un exemple d'un billet électronique, d'accord? Donc, un billet électronique, donc en faveur de l'Abid Ardouane. Donc, c'était le 16 septembre, d'accord? Donc, c'était un peu ancien, c'était en 2014. Donc, il a fait la Yun, A, Yun, E, Y, N, la Yun, C, M, N, Leia, Casablanca. Donc, voilà, this document is automatically generated. كنقصدو بان اون فوا انك كتريزيرفي ولا كتشري واحد البي دافيون لعند واحد لاجونس دو فواياج، داكوغ، اون فوا كيصيفطوا لك، داكوغ، كيكونوا هما عندهم ان في لو سيستيم نتاعهم كيديروا من الاماديوس ديريكتومون.
Amadeus directement. Donc, عندك l'option تاعش إما كيقول لك ودي éditer البيي، éditer البيي يعني أنت غتimprimer، أو لا أنك نتايا tu vas envoyer billet électronique. دونك إلا درتي envoyer billet électronique دونك كيمشي ديريكتومون أوتوماتيك، يعني ما كتنقص فيه ما كتزيد فيه ما كدير حتى شي حاجة، كتبقى لا فورم تاعو هي بطبيعة الحال. دونك كتلقى لي زانفورماسيون ديال لي بيرسون، لاجون، المسألة لادريس ديال لاجونس دو فواياج. بون فوالا دونك لاجونس دو فواياج سميتها كارلسون شي حاجة ترافل، داكا. دونك لادريس نتاعها بطبيعة الحال ممكن أنك تعرفها. الشخص كاينة لادريس كازابلانكا بيان سور. التليفون هذا التليفون ديال لاجونس دو فواياج أو كا أو بغيتي دير شي موديفيكاسيون ولا بغيتي المهم بغيتي كيلكو شو بغيتي اون انفورماسيون. الكومباني ايميتريس اللي هي لاغام، داكا. النيميرو نتاع البيي ولا التيكيت نتاعك ها هي هذه هنايا. الا كنتو عقلتو لا ديغنييغ فوا كنا شرحنا لكم، قلت لكم بان عندك لي بيي نتاع لا رام كيبداو 147 147. دونك فوالا سي لي نيميرو نتاع لي تيكيت. دونك هذه هنا او تي كا تي، دونك هي اي تيكيت. هاد البي هذه جات عن طريق الاماديوس، فوالا. دونك عندك كازا، العيون، ديبار، اش من ساعة غتوصل، فين بلاصة غتهبط، المسائل لي زانفورماسيون هادي بوغ لالي. دونك هادي بوغ لو روتور، اش من ساعة غديماري، واش من ساعة انك غادي ترجع بحالتك بيان سور. دونك هادي كوم فو فويي ايسي مادموزيل مسيو، دونك هذا سي فورم تاع ان بيي الكترونيك، داكوغ. دونك يكون فيه لي زانفورماسيون، يعني حتى ولو انك نتايا يعني ما خديتيش داك الورقة اللي هي بي سور بابي، داكوغ، باش انك نتايا سوا ديزون انك تحس بانك راك فريمون عندك بيي انسي دو سويت. دونك راه ما كاينش ما احسن من هكا، ما كاينش ما احسن من هكا بطبيعة الحال. دونك عندك البيي الكترونيك اشاك فوا كتبغي تامبريميها تو سامبلومون ما كديرش شي حاجة اللي هي كبيرة بطبيعة الحال، كتقلب على امبريمي، داكا، وكتامبريمي البي نتاعك. اولا تقدر تهزها، تقدر تسيليكسيونيها، داكوغ، وتحطها في واحد لاباج وورد وانك تامبريميها بطبيعة الحال. دونك هكا كتكون مادموزيل مسيو لا فورم ديال البي الكترونيك. دونك سي با كيك شوز اللي هو اكسترا اوردينير، مي كتكون هي بلوز امبورطون انها كتكون سور كتكون في الانترنت ميم، كتشريها من الانترنت ميم وكتستعمل الانترنت باش انك انت غادي تشوفها ولا انك تفيريفيها ولا انك تامبريميها. دونك نرجعوا للموديول نتاعنا. دونك سيتي بيان سور لو سوجي ديال لا سيونس ديال ايير، وقلنا عندنا لا ميم شوز لا ميم فاصون باش اننا حنايا كنامبريميو واحد التيتر ولا واحد البي الكترونيك نتاع الترونسبور اللي هو ايريان. بنفس الطريقه كنامبريميو ولا كنيديتيو ولا اون فا ايميتر عندنا لو تيتر دو ترونسبور اللي هو تيرستر. الترونسبور تيرستر قلنا هو سوا ترونسبور روتيير او لا ترونسبور اللي هو فيروفيير. ترونسبور روتيير اللي هو كنلقاو فيه يعني لوتوكار، داكوغ، اي فيروفيير اللي كنلقاو فيه لو تران. دونك سي ça le sujet ديال ce qu'on a discuté في la science ديال hier. دونك j'ai essayé de retarder واحد شويه en attendant باش يلتحقوا الاشخاص، داكوغ، قبل ما نبداو لا سيونس. مالوغوزمون هادشي اللي كاين هاد الصباح هذا. دونك نتوكلوا على الله في لا سيونس نتاعنا. Alors, émettre des bons d'échange. Émettre des bons d'échange. Donc, est-ce qu'on a les bons d'échange, mademoiselle, monsieur? Les bons d'échange, un bon d'échange ou un voucher. Un bon d'échange ou un voucher. Donc, on a juge اسماء كاين واحد الحاجة. Un bon d'échange, c'est en français, et un voucher, c'est en anglais. Donc, هو واحد الدوكيمون كتعطيه لاجونس دو فواياج لعند لي كليون. ان دوكيمون كتعطيه لاجونس دو فواياج لعند دي كليون. ولو فوتشر ولا البون ديشونج كيكون اما انديفيدويال، داكوغ، على حساب ان كليون سينجل، اولا كيكون نتاع شومبر دوبل يعني نتاع دو بيرسون، اولا نتاع 3 بيرسون، ما كاينش اشكال. ويقدر يكون عندنا ان فوتشر دو غروب، يقدر يكون عندنا ان فوتشر دو غروب، داكوغ. دونك هاد لو غروب هذا بيان سور ils ont acheté les mêmes services في l'hôtel, ils ont acheté les mêmes services, le compagnie aérienne chez
la même agence de voyage. Donc, un groupe, salam alaikum, حنا un group بغينا نمشيو للدولة الفلانية ولا للمدينة الفلانية، لوطيل الفلاني إيه. دونك هاد الطيارة إيه حنا غنمشيو فيها، ها لوطيل كلنا غناخدو دي شومبغ سينجل مثلا، أولا كلنا غناخدو دي شومبغ دوبل، داكوغ دي شومبغ دوبل زين، بغينا ناخدو بونسيون كومبلي. دونك هنايا ما كيكونش العراقيل، ماشي هاد الشومبر الاولى بغاو السينجل، الاخرى بغاو الدوبل، الاخرى بغاو التريبل، وحدين بغاو بونسيون كومبلي، الاخرين بغاو دومي بونسيون، نو. دونك في هاد الحاله اش كيدير لاجونس دو فواياج باش تنقص عليها لو ترافاي، تنقص عليها لو ترافاي. كيس كيل فون يفون ان فوتشر، داكوغ، ان فوتشر بان عندي ان جروب نتاع 40 بيرسون مثلا، بغاو كلهم دي شومبر دوبل اون بونسيون كومبليت. دونك حنا غنشوفو من بعد عندنا ايسي ان اكزومبل، واحد ليكزومبل نتاع ان بون ديشونج. دونك نكتبو فيه غير الحوايج اللي هما مهمين، داكوغ. الوغ الا كان عندنا ان جروب، جو دي بيان سي الا كان عندنا ان فوتشر ديال من ان فوتشر دو جروب، داكوغ. الا كان عندنا ان فوتشر دو جروب، دونك اشنو تنديرو؟ دونك خاصني هنايا. Donc, il y a un voucher de groupe. Donc, l'agence de voyage, il va ajouter ce qu'on appelle roaming list. Ce qu'on appelle roaming list. Je répète. Il y a des chambres single, ou la chambre double, ou la chambre triple. L'agence de voyage, qu'est-ce que c'est? الأسماء ديال الأشخاص، d'accord. وكتعطيهم لي سيرفيس اللي شراوهم واللي خلصوا، كتعطيهم التوتال. وهما اون فوا كيمشيو لعند لوطيل كيعطيهم اون شومبر عادي، اون شومبر عاديه كما كان النوع نتاعها، مي سوا دوبل سوا تريبل سوا سينجل على حسب العدد ديال الاشخاص، داكوغ. هادي ما فيهاش اشكاليه. الوغ الا كان عندنا ان جروب وداك الجروب جاي كله مجموع عارفين مع بعضياتهم، ربما بحال كيجيو عند لاجونس دو فواياج كتعطيهم ان فوتشر دو جروب، داكوغ. ما كتعطيهمش الاسماء ديالهم في داك الفوتشر، ما كتكتبش لي نو برينون. شنو كتكتب؟ كتكتب لا طاي ديال الجروب، سوا 20 سوا 30 سوا 40 سوا 50، كتعطي لا طاي نتاع لو جروب، داكوغ. وكتعطيه لهم عند لو ريسبونسابل ديال لو جروب نتاعهم، اولا سكون ابل لو تور ليدر، داكوغ. كتعطيه داك الفوتشر، وان فوا هما كيمشيو لعند لوطيل كيقدموا ليه غير داك الفوتشر اللي فيه 40 واحد مثلا، داكوغ. من هنا الريسبسيونيست غادي تخربق، غادي ترون، غادي تبرزط. دونك اشنو كتوقع؟ شنو كيوقع؟ دونك لا الكليون كيمشي عند لاجونس دو فواياج، لاجونس دو فواياج كتكونتاكتي لوطيل، لوطيل كيعطيها لي ديسپونيبيليتي، كيعطيها العدد ديال لي شومبر اللي خاويين عنده، كيعطيها لي شومبر اللي ممكن يعطي ليها لوطيل اللي يعطي لاجونس دو فواياج، داكوغ. مثلا عندك اسيدي، عندك حنايا انا غنعطيك لي شومبر، نعطيك انا لي شومبر دوبل بطبيعه الحال اللي كيبداو منين بلاصه كيبداو باغ اكزومبل اسيدي عندك من 300 شومبر نيميرو 300، داكوغ. دونك نيميرو 300، داكوغ. عندك حتى الاشمل شومبر، حتى الاشمل رقم غنعطيك من 300 حتى ل 320، حتى النيميرو دو شومبر اللي هي 320، داكوغ. على اساس انني عندي 20 شومبر هنايا وعندي 40 كليون، وكلهم غيدخلوا في اون شومبر دوبل. دونك لوطيل عطاني هاد المعطيات، هاد المعطى الوحيد اللي عطاني هو الشومبر اللي غيعطيني هو ابتداء من 300 شومبر 300 حتى الشومبر 320، داكوغ. دونك الوغ هذاك لاجون دو فواياج، داكوغ. دونك اون فوا كيجي الكليون كيريزيرفي عنده، كيعطيه داك الرومين ليست، كيعطيه داك الفوتشر، الكليون كيمشي بحالاتو سالينا. الكليون ما بقاش عندنا به علاقه، ريزيرفا لي سيرفيس، الى بايي، الى كونفيرمي، عطيناه لو فوتشر، ما يبقاش يجي عندي بوغ غيزون لا بوغ. ممكن يجي مرحبا به ماشي مشكل، ولكن العمليه نتاع البيع والشراء اونتر لاجون دو فواياج مع لو كليون الى تيرميني، داكوغ. عاد داك الساعه كتبقى لا كونسوماسيون ديال لي سيرفيس اللي شرا الكليون، وكتبقى داك الساعه السيرفيس ابري فونت، ما عندناش مشكل. مي هنا سي بون الكليون الى كونفيرمي خلص، داكوغ. دونك كتبدا العلاقه بين لاجون دو فواياج مع الريسبسيونيست. دونك اش كيدير لاجون دو فواياج؟ سي تو سامبلومون كينوض، كيشد داك المعطى نتاع لي شومبر من 300 حتى ل 320، وكيقسم لي كليون، داكوغ. الوغ كيقسمهم عن طريق اش؟ كيقسمهم عن طريق المعطيات اللي عطاوه الكليون افون. حيت داك الكليون بحال غادي يجي الجروب، ما غاديش يجي يقول لكم ها مرحبا بكم
مثلا دابا نتوما اون ايطون كاجون دو فواياج بروميير اني و دوزيام اني فوز ان جروب نتاع 50 بيرسون جيتو عندي انا لاجون دو فواياج داكوغ وانتوما كلكم دي بيرسون سوا انديفيدويل سوا دي بيرسون بون اوكي نقول لكم حنا فوز دي سينجل كلكم دي سينجل داكوغ دونك انايا بحال غادي نجي راه كيفاش غادي ندير نقسمكم نتوما على دي شومبر دوبل ما يمكنش ما يمكنش. Pourquoi? Parce que ça va être un dérangement pour moi. Et là, ça va être un dérangement pour moi ou ça va être un dérangement pour vous. D'accord? Pourquoi? Parce que ما بغيتيش مثلا تبارطاجي لا شومبر مع فلان او لا انت ما كتهضرش مع فلان او لا انت عندك مشكل مع فلان انا جو سي با داكور دونك بحال كيجي عندي لو جروب نتوما اصلا ما غاديش تجيو عندي كلكم داكوغ نتوما غتفاهموا على لو فواياج هكا كيدار غالبا كتفاهموا على لو فواياج كتختاروا واحد جوج ولا ثلاثه د الاشخاص كيجيو لاجونس دو فواياج كيهضروا بسميتكم غادي يجيو عندي النهار الاول حنا بغينا ندير واحد الفواياج اورغانيزي نقول لكم انا مرحبا بكم ما كاينش مشكل تفضلوا كيفاش ما هادي داكوغ بغيتو شومبر دوبل اي حنا 50 واحد داكوغ مرحبا اسيدي داكوغ ولا 40 واحد ماشي مشكل عافاكم غادي نعطيوكم دي شومبر دوبل اي عافاكم جيبوا لي لي نو لي برينو نتاع الاشخاص اللي كيفول بارطاجي اون شومبر الاشخاص اللي بغاو يبارطاجيو اون سول شومبر باش انا ما غاديش نقسمكم كيما بغيت انا ولقاو تلقاو مشكل من بعد داكوغ دونك جوج الاشخاص نتوما ان هادوك الثلاثه د الاشخاص اللي كيهضروا بلو نو نتاع لو جروب السميه نتاع لو جروب غادي يجيبوا لي اون ليست داكوغ واحسن انك تصيفط ليا في الايميل بوركوا باسكو الا جبتي لي في ورقه نعاود نطابي انا ونعاود نكتبهم مسخسخ نقول لك ودي فوالا الايميل نتاعي صيفطها ليا في الايميل دونك غتصيفطها ليا في الايميل غنتيليشارجيها وندير كوبي كولي في ان طابلو داكوغ اش كيتسمى داك لو طابلو فوالا لا ليست كتسمى الرومين ليست داكوغ هذا من جهه الا كانوا ديك اليون سينجل كانوا ديك اليون اللي هما دي كوبل داكوغ دي فامي كوبل دونك غير لو ماري افيك سا فام ممكن اش كان كتقول الاشخاص عطيوني اودي شاك كوبل تسميو الكنيه نتاعهم انا بحال كنشد داك المعطيات كنصوب داك لا ليست داكوغ اللي سميتها الرومين ليست كنصيفطها لعند الريسبسيونيست عند la réceptionniste, d'accord? Donc la réceptionniste, une fois qu'il est dedans, qu'est-ce qu'il va faire? Donc une fois qu'il est dans la liste, نهار كيجي le groupe, هو راه كيوجد شنو كيوجد des enveloppes كل enveloppe شنو فيها les clés ديال الشومبر ولا لا كارت ديال الشومبر فيها les fiches de police اللي كيعمر داكوغ enveloppe خصني ندير هنايا 2 Z 2 P oui 2 P une seule L 2 P une seule L داك enveloppe دونك اش كيكون فيها تكون فيها الكلي ها زائد دوطخ فيش دو بوليس زائد فيش كليون اوتر بحالاش دي دوكيمون بوبليسيتير مثلا فلاير الورقه واحد كتسمى الفوي دو كونتاكت كيكون فيها النمره نتاع الريسبسيون النمره نتاع لي نيميرو التليفون اللي كاينين في لي سيرفيس ديال لوطيل كاملين اوكي اوتر شوز بصح بارك علينا اهم حاجه شكون هما هو الكليون خاصو يدخل يلقى لي كلي باش انه يدخل لا شومبر الفيش دو بوليس انه باش يعمرها والفيش الكليون باش حنا نعطيوها للبوليس والفيش الكليون باش تبقى حنا عندنا في لوطيل دونك جو ريبيت كيجي الكليون حنا كنصيفطو عند لو ريسبسيونيست كنصيفطو ليه الرومين ليست هو كيشد داك الرومين ليست وكيدير دي زونفولوب في لونفولوب كيدير في شاك انفولوب كيدير لا كلي د الشومبر داكوغ فيش دو بوليس فيش كليون ممكن يزيد اي حاجه اخرى دونك حنا غادي يجي عندنا 40 كليون اولا 50 اولا 60 اولا 300 اولا 400 حنا باش نيفيتيو داك الديرونجمون وسط لا ريسبسيون والهراج والصداع وسورتو الا كيعرفوا بعضياتهم وسورتو مازال باقي عندهم دي زونفون دي بتي زونفون ولا دي جون ولا دي زادوليسون دونك غادي يكون عندنا الروينه تما كاين دونك اشنو كنجيو حنايا كنديرو داكوغ دونك اين فوا كيدخلوا عندنا لي كليون حنا ما كنخليوش الكونطوار كنبعدو حنا على الكونطوار كنديرو واحد جوج ولا ثلاثه نتاع الطبالي في الوسط داكوغ كيدخلوا عندنا لي كليون كنعيطوا عليهم داكوغ كيجي ان ريسبسيونيست السلام تاع كيتجمعوا لي كليون السلام عليكم عافاكم عطيونا من شاك فامي عطيونا اون سول بيرسون من شاك فامي عطيونا اون سول بيرسون
داكوغ. الا كانوا عندنا دي كوبل راه بيان سور اما غادي يجي اللوم ولا غادي تجي لا فام، ما عندناش مشكل اللي جا فيهم، مي من كل فامي غيجي عندنا واحد الشخص. داكوغ. دونك غادي نجي نقول لك انايا السلام عليكم. وعليكم السلام. اشنو سميتك؟ سميتي مسيو فلان ولا مدام الفلان الفلانيه. انا عندي داك الرومين ليست. داكوغ. كنجي كنقول لك انت عندك لا شومبر فلان فلانيه، هز لونفولوب نتاعك. الله يعاونك فلان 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 فلان، حتى كيدخلوا عندي لا ريسبسيون. دونك اللي يشد لونفولوب نتاعو كيهز الباكاج نتاعو ويطلع لا شومبر. بيان سور كنحدد ليه كيكون معاك واحد اخر ولا جوج اخرين، سورتو الناس ديال الانيماسيون كيوجهوك. دونك مثلا الشومبر اللي هي 300 راه كاينه ادغوات في التروازيام ايطاج، الشومبر اللي هي 310 راه كاينه هنا اغوش اولا. دونك كنحددوا لك فين البلاصه، كنعاونوك كنوجهوك. داكور. وقبل ما غتمشيو داكور كنعطيوكم تنقول لكم سيل فو بلي ميدام دي ميسيو داكور ديسي اون دميور اللي غنعطيه الورقه الاول اللي غيهز لونفولوب غنقول ليه مسيو ولا مدام s'il vous plaît d'ici une demi-heure من هنا الساعة veuillez s'il vous plaît apporter. غتجيب لينا لي فيش دو بوليس زائد لي فيش كليون مع الباسبور نتاعك. داكوغ. دونك هذا الكليون الاول. الكليون الثاني اللي غنعطي لونفولوب غادي نقول ليه s'il vous plaît من هنا 35 مينوت. اللي غنعطيه الورقه الثالثه غنقول ليه من هنا 40 مينوت. اللي غنعطيه ل10 لونفولوب ل10 غنقول ليه من هنايا 1 اور. اللي غنعطيه ل20 نقول ليه من هنايا واحد 2 اور. داكوغ. بوركوا؟ باسكو كيجيو عندي لي كليون انا اون جروب، باش غادي نجيريوهم تيكون الضجيج، كيكون الهرج، كيكون الصداع. دونك اش كنديرو حنايا كنقسموهم، غنتفكو منهم باش يدخلوا. علاش؟ باش نحيدو التبرزيط علينا. مي لو كليون قبل ما يدخل الشومبر خاصو ضروري يعطينا الباسبور نتاعو، خاصو ضروري يعمر لينا هاد الوريقات هادو هنايا. حنايا باش عندنا حنا واش نوجدو 40 ولا 60 ولا 100 ستيلو، وفين غيكتب هذا وفين غتكتب هادي، ويشد الدور والهراج، وواحد يبقى يكتب في الظهر ديال الاخر، وواحد يبقى مبرص من هنايا، وواحد يشد لافاليزي يكتب في الارض، وواحد يكتب في الحيط. دونك سي ان ديرونجمون اي سي موش، سي با دو تو بيان. داكور. دونك كوم جي دي كيسكون في كنصيفطو من لي شومبر نتاعو، واول واحد كنعطيه اون دميه، الثاني كنزيدو 5 دقائق 5 مينوت دو بلوس 5 مينوت دو بلوس 5 مينوت دو بلوس. داكور. اون فوا كتوصل الوقيته داكور، هذاك اللي عطيتو الاول جا في نص ساعه وخيرت به، هذاك اللي عطيتو الثاني جا قبل الاول داكور، ما كاينش مشكل. مي اهم حاجه شنو هي؟ حيت اون فوا غيجي واحد جوج اللي يقدروا يتجمعوا عندي 10 ديال لي فامي، نقدر في كلهم في 15 دقيقه نقضي الغرض. ما الا جات عندي انايا 40 50 كليون وكلهم كاينين تما عندي في لا ريسبسيون، سا سي بلوس دو ديرونجمون. 50 كليون زائد دي زوطخ كليون اللي عندي في الهوتيل، زائد الناس اللي داخلين، زائد الناس اللي خارجين. بون السويقه ولا التسويقه خصها شويه تبقى تسمع الريكلام ولا وليدات. داكور. دونك حنا باش نيفيتيو هذاك الضجيج كوم جي دي سي سا سكون في بطبيعه الحال. دونك اسكو سي كومبخي هاد لا ميثود اللي كدار مادموزيل مسيو؟ شباب هاد لا ميثود كو جي اكسبليكي سي سا سكون في دابيتود. باردون. دابا الرومينغ ليست كدار في الجروب وكدار في بيرسون انديفيدويال ياك؟ نو الرومين ليست كنديروها الا كان عندنا ان جروب، الا كان صح. عندنا ان جروب. الهدف نتاعها شنو هو؟ الهدف نتاعها الا مشيتي نتيا لعند لا ريسبسيون في لوطيل، السلام عليكم. وعليكم السلام، بغيت اون شومبر. كيدخل هو السيستيم تيقول لك اييه، واحد الدقيقه عافاك، ويقلب لك يقول لك اييه كاين عندي شومبر، هذه الشومبر الفلان الفلانيه. داكوغ. ويقول لك عطيني الباسبور، ويقول لك عطيني هذه واش مريزيرفي ما مريزيرفيش. دونك انت كتكون بوحدك ماشي مشكل، مي بحال كيكون عندنا ان جروب. داكوغ. انا عطيتكم قلت لكم نتوما 40 50 واحد، راه ايماجين راه والله الا كاين دي زوطيل اللي كتوصل عندك 1000 1500 واحد كلها كتنزل في دقه واحده. 1500 واحد كلها كتنزل في دقه واحده. سي با دو تو فاسيل باش انك تجيري. قلت لكم قبيله راه كاين عندنا واحد الريسبسيونيست يقدروا يعاونوا واحد لانيماتور ولا جوج لي زانيماتور. راه اون فوا كيهبطوا عندنا كيكون كتسمى الانزال. داكا. اون فوا في اللونغاج ديال لوطيل. دونك بون با اكسبيريونس بحال كيكون مثلا نازلين واحد 1000 كليون ولا اكثر. دونك الشاف كيقول لك ديروا لا ولا لا. المهم الهضره اللي كدور لك راه عندنا اليوم انزال. دونك حنا جو بارل ديال لانيماسيون. كون جيتي في لانيماسيون خاصنا اننا نعاونوا الناس ديال لا ريسبسيون،
داكور دونك كتمشيو لعند الناس تاع لا ريسبسيون كيعطيوكم دي زانفورماسيون تيقول لك اودي بان راه سو سون دي كليون جينا نقطعوا لاطاي ديالك كدير واحد البريفينغ داكور واحد البتيت ريونيون بون فوالا كنشكركم على لو سوتيان تاعكم على الدعم تاعكم مي عندنا محتاجينكم باسكو عندنا واحد لو جروب لاطاي نتاعو 1000 واحد مثلا هاد لي كليون هادو راه غيبداو يجيو عندنا تقريبا من العشرة نتاع الصباح الكرام كيبقاو كينزلوا عندنا من العشرة نتاع حيت 1000 كليون ماشي كلها غتدخل في دقه واحد 1000 كليون راه ماشي عندنا تيران تاع الفوت هذا ولا نتاع الباسكيت ولا نتاع السبور لا جو سي با كوا داكور يعني كيجيو كيران داكور كار اللي كيجي 50 بلاصه 50 بلاصه 50 بلاصه 50 بلاصه دونك انت باش خصك تجيري لو باركينغ نتاعك داكور خاص باش يدخل الكار ويهبطوا لك اليوم بواحد السرعه اللي هي كبيره ويتفيداو الباجاج من لي كوفر بواحد السرعه اللي هي كبيره باش الكار يخرج من تماكن ويخلي بلاصتو واحد اخر يدخل اي انسي دو سويت داكور ولا جيستيون ما كتبداش غير في لا ريسبسيون داكور لا جيستيون كتبدا في لاجونس دو فواياج لاجونس دو فواياج اللي كتعطيك دي رومين ليست كل كليون فين غيدخل داكور كل كليون لا شومبر نتاعو دونك اون فوا كيوصلوا للمطار اون فوا كيوصلوا للمطار كتبدا عاوتاني تما كاين اون اوتر جيستيون هذاك الشخص اللي كيتسمى لو ترانسفيريست ولا شاف ترانسفيريست داكور اللي كيتكلف هو بالتقسيم نتاع لي كليون على حساب لي زوتوكار وبحال كتوصل عاوتاني للمطار اون فوا كيخرجوا لي كليون من لايغوبور دونك شنو كنلقاو هذا كيما جي الشيف ترانسفيريست مع دي ترانسفيريست اللي كيديروا لو ترانسفير هما سو سون دي اكومبانيتور تابعين لاجونس دو فواياج ما عندهمش علاقه بلوطيل دونك اش كيديروا هما دونك كل اوتوبيس كل اوتوكار شنو هو حتى هو عنده لا ليست نتاعو لا ليست نتاعو شكون كيصيفطها ليه كتصيفط ليه لاجونس دو فواياج اللي صيفطات ليه لو جروب داكور انت الكليون باش غتعرف هذا الشيء الو بحال كنعطيك انا الفوتشر داكور تنقول لكم عندك انت الرقم 50 انت الرقم 70 انت الرقم 100 غتقول لي استاذ انا الكليون كيفاش غادي يعرف اون فوا كندير داك الرومين ليست كنصيفطها لعند الريسبونسابل ديال الجروب اون فوا كندير داك لا ليست نتاع الترانسفير كنصيفطها لعند الريسبونسابل ديال لو جروب وهو بحد ذاته شنو تيدير كيصيفطها لهم يبارطاج افيك في الايميل او في الواتساب او بون دبر راسو شغل هذاك داكور مي خاص حتى لي كليون اي فون اتر انفورمي داكور باش غير اون فوا الكليون كيهبط في المطار كيخرج من الباب هو مثلا عارف بان راه كيلقى الكيران متصافين والباربريز نتاع الكار الواجهه نتاع الكار كتشوف في الباب ديال المطار داكور وفي كل اوتوكار كنديروا واحد الرقم 10 15 مثلا عندي واحد العدد كبير نتاع ديك اليوم مثلا عندي 500 كليون كنبدا دونك كل كار غيهز 50 واحد كالكار رقم واحد رقم جوج رقم ثلاثة رقم أربعة دونك الكليون بحال كتوصلوا داك لا ليست كيصيفط عليها ريسبونسابل دو كو هو راه عارف راسو عنده الكار 10 كيهبط كيمشي ديريكتومون للكار 10 كيجي كيوقف السلام عليكم وعليكم السلام هذاك الجيد ولا داك لو شوفور داكا السلام عليكم السميه الكنيه مسيو مدام فلان فلان كيقول لي اوكي كيقلب كيلقى هي هذيك كيقول ليه طلع داكا دونك يعني كنخدموا بزاف بدي ليست دونك هذاك الشاف ترانسفيريست شنو خاصو يدير خاصو يصيفط الكيران ولكن بين كل اوتوكار واوتوكار خاصو يدير لنا واحد المده زمنيه داكا مثلا عمر الكار رقم 5 خوي سير بحالك داكوغ دونك موراه ديريكتومون عمر الكار رقم 4 داكوغ ما غاديش يمشيو متابعين ديريكتومون غادي نعطلو واحد شويه داكوغ واحد المده نتاع 4 دقائق 5 دقائق على اساس الاخر انه غادي يسبقوا في الطريق داكوغ عاد الاخر غيتبعوا عمر الكار 10 وحنا انسي دو سويت يعني لا جيستيون كتبدا عندك عاوتاني من المطار داكوغ علاش حيت الا تخبات عندك واحد الكم هائل واحد الانزال نتاع ليك اليوم بدقه واحده راه سي بون الروينه وكيوليو لي باجاج كيتخربقوا لي باجاج وكيوليو لي كليون بارفوا كي سينيرف الدراري الصغار يعني حنا باش الناس جايين باش يدوزوا عندنا عطله داكوغ وحنا اون اورغانيز دي فواياج il s'appelle un voyage organisé داكوغ الكليون ما خاصوش يتعصب سي سون فاكونس خاصك اليوم غادي يجي ونسهل عليه حنا المأمورين دونك اون في لا جيستيون في لاجونس دو فواياج الاولى داكوغ اللي كانت عندنا فيها لا ريزيرفاسيون لاجونس لو فواياج كدير لنا دي ليست داكوغ كتصيفطهم لعند لو ترانسفير لعند ترونسبور توريستيك اللي غيدير الترانسفير كتصيفط لعند الرومين ليست لعند لا ريسبسيون دونك اون فوا كيهبط كيوصل عندنا لو توكار ليكيب دانيماسيون غير اون فوا كيوصل لو توكار شنو تيديروا كيبداو كيتحل الكفر كيبقاو كيهبطوا لي باكاج
قبل اللي اليوم ما كيهبطوا كيبقاو كيهبطوا لي باكاج هبط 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 هبط. اي بيان سور لي كليون اللي هما اون بون فورم راه كيهبطوا بوحدهم. هادوك الناس اللي محتاجين مساعده، هادوك لي فيو، دوك الشيبانيين داكوغ، كيتكلف واحد ولا جوج كيحاولوا انهم كيعاونوهم. دونك كيهبطوا لي باكاج كيعطيو لي باكاجيست، لي باكاجيست كيمشيو كيدخلوا لي باكاج لا ريسبسيون. داكوغ كيمشيو كيدخلوا لي باكاج لعند لا ريسبسيون. اين فوا كيهبطوا الكليون كيهز معاه غير داك الباكاجه اللي عنده في يدو، كيدخلوا لا ريسبسيون، كل واحد كيتعرف على الباكاج نتاعو، كل واحد كيتعرف على الباكاج نتاعو. داكوغ دونك هنايا دونك وحدين راه كيهبطوا لي باكاج، كيهبطوا لي كليون. الكليون ايماجين الكليون الاولين وصلوا، الكليون الاولين وصلوا تفكينا منهم مشاو بالزربه. دونك كيدخلوا عند لا ريسبسيونيست ولا عند لي ريسبسيونيست على حسب لا طاي نتاع الجروب. داكوغ كيلقى مجموعه تاع لي ريسبسيونيست. داكوغ دونك كيما شنو كيلقاو عندنا دي شومبر دي زونفولوب. دوك لي زونفولوب حنا شرحنا شنو كاين فيهم. كنلقاو فيهم لي كلي، داكوغ، كنلقاو فيهم فيش دو بوليس، داكوغ، كنلقاو فيهم فيش دو كليون. دونك كاين عندك لا ليست. السلام عليكم فلان، نتوما اش من سميتو باش نديروا لا جيستيون حتى دوك لا ريسبسيونيست. داكوغ كنحددوا لهم تنقولوا لهم مثلا عندنا 3 ديال لا ريسبسيونيست. داكوغ كنقسموا دوك العدد ديال لي زوتوكار اللي جايين، وكل واحد كنحطوا قدامه la navette numéro 1, navette numéro 2, numéro 3, numéro 4. يعني داك لو توكار كنحطوا الرقم نتاعو قدام الريسبسيونيست، باش اين فوا كيدخل الريسبسيونيست جا في كار 6 كيمشي لعند الريسبسيونيست اللي قدامو الكار 6. علاش؟ حيت هو اللي عنده لا ليست. داكوغ اون بيان سور قبل ما كيهبطوا لي كليون من لو توكار كيطلع واحد لانيماتور. داكوغ كيطلع واحد لانيماتور، او لا لاكومبانياتور اللي جا معاهم من الايروبور، او لا لو غيد، او لا لو شوفور. يعني سي اون جيستيون، يعني كل واحد كيلعب واحد الدور. داكوغ تطلب منك نتايا انك دير داك الخدمه، كتشد الميكرو بيان مادموزيل مسيو مدام سوي البيانفوني على سلامتكم. دونك فوالا سي لوتيل، الله يجازيكم بخير، عافاكم. غادي تهبطوا راه غتلقاو الباكاج نتاعكم كاين لداخل. دونك الباكاج غيتحط في لاكور في لا دغوات. الوغ لا ريسبسيون كاينه في لاكوش. سي فو بلي عطيونا من شاك فامي، عطيونا اون سول بيرسون اللي غيمشي لعند الريسبسيونيست، ماشي جات 50 واحد 50 واحد كلها تنزل، سي ترو. داكوغ دونك كيمشيو كياخذوا ليك اللي وكتشرح لهم هادشي. داكوغ وغالبا كيدار فين بلاصه، كيدار بحال كتكون جاي من المطار لعند لوطيل، كيدار كتعطيو لي زانفورماسيون كيتسموا لي زانفورماسيون براتيك. داكوغ ربما راكم شفتوا واحد الجزء منها مع مسيو مالك في الموديل نتاع لا كومونيكاسيون ايفونت. داكوغ شنو كيتقال فيه؟ دونك كتعطي لي زانفورماسيون على المدينه، كتعطي لي زانفورماسيون على الكليما، كتعطي لي زانفورماسيون على الدوفيز، لو طو دو شونج شحال كيدير الاورو ولا شحال كيدير الدولار بالمقابل. كتعطيهم لي زانفورماسيون كيفاش انهم اين فوا غادي يمشيو لعند السوق باش يتقداو، كيفاش غادي يديروا ينيغوسيو، كيفاش كيكونوا الاثمنه، كيفاش غادي دير تشد طاكسي. سي تو فو بروندر طاكسي قبل ما تطلع في طاكسي قبل ما يديماري يقول لي عافاك دير الكونتور نتاعك. عندك مثلا كتقول واحد الرحله لا موين بين 20 حتى 30 درهم. داكوغ واحد المسافه نتاع كيلومتر حتى 2 كيلومتر حتى 3 كيلومتر. داكوغ دونك كتعطي دي زانفورماسيون براتيك. اوكي دونك حتى كتقرب توصل لعند لوطيل كتقول لهم بون فوالا ميدام زي مسيو سيل فو بلي اون فوا غادي نوصل لا ريسبسيون راكم غتلقاو الباكاج نتاعكم راه كاين داخل. بيان سور كل فامي تعطيو لنا من واحد الشخص غادي تمشي لعند البيرو اللي كيبان فيه الرقم نتاع لوتوكار. فاش جايين حنا دابا الرقم نتاعكم دابا هو رقم 5 مثلا. دونك نتوما اين فوا غتهبطوا غتمشيو لعند لو ليو اللي كتلقاو فيه رقم 5. دونك اللي كيهبط بالزربه كيمشي، اللي كيهبط بالزربه كيمشي. اين فوا كتوصل عند لا ريسبسيونيست كوم جيدي، ديك الساعه كتبدا الدور نتاع الرومين ليست. داكا اوكي فلان سميه رقم. داكوغ هز لونفلوب نتاعك ميرسي بوكو. كيمشي كيطرق الباكاج نتاعو ويطرق مرتو ويطلعوا لا شومبر. داكوغ اي انسي دو سويت. وحنا جايين وفي لوطوكار كتقول لهم غتلقاو لونفلوب نتاعكم فيهم لي كلي، فيهم فيش دو بوليس، فيهم فيش دو كليون واوتر شوز الا كاين. داكوغ كتقول لهم اودي فيي سيل فو بلي رومبلير. غادي تحاولوا تعمروا هذوك لي فيش، مي غادي تعمروهم افيك دي لتر كابيتال، دي لتر كابيتال او لا دي لتر ماجيسكول. داكوغ علاش؟ باسكو كاين بعض الاشخاص وانا منهم. داكوغ عندهم واحد الكتابه تبارك الله يعني ما فيها ما تشال. اوكي الا كتبت المينيسكول راه مرونه القضيه. الوغ سي بور سولا كطلب انت منهم انهم يكتبوا الماجيسكول. بحال كتكتب الماجيسكول على الاقل كتكتب الحرف كيبان لك الحرف. داكوغ الوغ هادو سو سون دي زانفورماسيون وهادي سي اون فورم تاع لا جيستيون اللي كديرها بطبيعه الحال افون باش
اون فوا كيوصل لو كليون يقدر يوصل غير اون فوا غير يوصل له راه جاي عندنا 1000 كليون انزال ديال 1000 كليون وهذوك لي كليون كلهم مادموزيل مسيو عندك تقدر في المده نتاع نص ساعه حتى 45 دقيقه ما يبقى حتى شي واحد كيدور في لا ريسبسيون ما يبقى حتى شي واحد كيدور في لا ريسبسيون علاش باسكو كيقول لك ودي يبقى ايماجين معايا نورمالمون قاعده كتقول لك ودي في لا ريسبسيون كيقول لك ودي الا عندك كليون جا عندك كليون ان ريسبسيونيست خاصو يعطيه من وقته بين 5 حتى 7 دقائق لكل كليون بين 5 حتى 7 دقائق لكل كليون ايماجين عندك نتايا 1000 كليون شحال هذيك من دقيقه الشريف ها 1000 كليون في 5 ديال الدقائق راه 5000 دقيقه في 6 ديال الدقائق راه 6000 دقيقه واحد شحال هي 6000 دقيقه شحال فيها ديال السوايع ولا ما عرفتيش ها راه فيها سوايع نيت يبقى ايماجين الكليون جاي في طياره وفايق الله اعلم اش من ساعه فايق مع النبولي في دارهم وجاي وضرب واحد 4 ولا 5 سوايع في الطياره وهابطوا جاي عندك وتزيدوا نتا 10 ديال السوايع ديال هو كيساين سي ترو داكور مي 1000 شخص بهاد لاغانيزاسيون اللي كتبدا من عند لاجونس دو فواياج اللي ريزيرفات ليهم وهي غاديه حتى كيوصل لعند لا شومبر نتاعو داكور ويقدر بين لاغيفي نتاعو من المطار لعند الشومبر ما يدوز لو كليون حتى 1 اور بالطريق بالاكسبليكاسيون بالباجاج نتاعو بالانغيسترومون نتاعو بالمسائل نتاعو كله غيتقاد داكور ولا جينا ما نديروش بحال هكا راه ربما نقدروا نديروا يومين باش يلا نفرقوا لي شومبر على الناس داكور الوغ هذا هو الدور هو لو رول مادموزيل مسيو نتاع هذا الفوتشر ولا البون ديشونج دونك بالنسبه للناس اللي التحقوا بينا مؤخرا دونك شنو كنا كنشرحوا لامبورطونس نتاع البون ديشونج اللي هو سي لو فوتشر داكور دونك قلنا كيكون عندنا ان فوتشر اللي هو انديفيدويل ولا ان فوتشر بار شومبر داكور شومبر سينجل دوبل تريبل وكيكون عندنا ان فوتشر ديال لو جروب الا كان عندنا ان فوتشر نتاع لو جروب داكور هاد الطريقه كيفاش كنديرو حنايا باش نجيريو داك لو جروب نتاعنا sans qu'on va avoir un encombrement. L'encombrement هو كسرت بنادم d'accord alors c'est quoi un voucher d'accord un voucher ou un bon d'échange est un titre permettant d'obtenir des prestations ou des services payés à l'avance ou non donc le voucher هو واحد titre d'accord واحد الورقه d'accord هي واحد الكونطرا من خلاله كتسمح للكليون انه il va obtenir غيستافد غيكونسومي غياخد اشنو غياخد دي بريستاسيون اولا دي سيرفيس هاد لي سيرفيس مالهم اما انه خلصهم على لافونس خلصهم عند لاجونس دو فواياج داكور اولا ما خلصهمش عند لاجونس دو فواياج وقتاش يخلصهم عند لوطيل شنو هي لا ديفيرونس بيناتهم خلص لاجونس ولا ما خلصش لاجونس يخلص لوطيل سي با ان بروبليم هذه كتكون العلاقه بين لوطيل ولاجونس دو فواياج بين لوطيل ولاجونس دو فواياج الا كانت العلاقه بين لوطيل ولاجونس دو فواياج كتبنى على ان كونطرا الكليون كيخلص عند لاجونس كتفيرسي عند لوطيل الا كان الا كانت العلاقه اللي كتربط بين لوطيل مع لاجونس ما فيهاش كونطرا بمعنى انا جا عندي الكليون هزيت التليفون قلت له معفاكم انا لاجونس الفلانيه عندي لي كليون الفلاني بغاو تنقول لك شحال من شومبر قد لي شومبر تيقول لك اوكي السلام عليكم غادي يصيفط الى الكليون وانا غنصيفط لك الكوميسيون تاعك دونك انت كتعطيهم البون دي شوش ما مخلصش كتعطيهم لي سيرفيس كيمشيو عند لوطيل داكور يفو كونسومي كيخلصوا لوطيل كيعطيك واحد الكوميسيون تاعك تو سامبلومون يعني با فورما ماشي بالضرورة ان يخلصوا ما يخلصوش علاش دونك سي تو سامبلومون الخلاص من وجوده من عدمه سي كتبرروا لا غولاسيون اللي كتكون قبل اونتر لاجونس دو فواياج مع لوطيل واش كاينه كونطرا ولا لا notamment dans les hôtels et les restaurants, nuitées, hébergement, repas ou location de voiture. Donc, فهاد الفوتشر هذا كنلقاو فيه لي سيرفيس كامل اللي خديتي اللي هي ليبرجمون اللي هي لا ريستوراسيون او لوكاسيون دو فواتور او لا اي سيرفيس دي سيرفيس ولا دي بريستاسيون اللي اختاريتي خلصتيها او لا بغيتي تكونسوميها كديرها بيان سيغ في داك لو فوتشر عندنا نرجع واحد شويه مادموزيل مسيو لعند جي دي اس داكور باش نكملوا الفوتشر الوغ جي دي اس كما كتعرفوا اللي هو كما قبل دونك هو سي جلوبال ديستريبيوشن سيستم هو سي ان réseau mis en place dans les années 70 par des compagnies aériennes pour faciliter la réservation des billets d'avion donc شنو يعني
هذه هي لا ديفينيسيون مادموزيل مسيو نتاع جي دي اس. داكوغ، لا ديفينيسيون ديال جي دي اس. دونك جي دي اس هو سي ان ريزو، ان سيستيم انفورماتيك ميز اون بلاس دار في لي زاني 70 في السبعينات. شكون داروا لي كومباني ايريان. داكوغ، علاش داروا هاد لي كومباني ايريان؟ داروه باش انهم هما يفون فاسيليتي لا ريزيرفاسيون، باش تسهل عليهم المأمورية بطبيعة الحال. اللي عندهم هما، اللي عند لي كومباني ايريان، داكوغ، pour faciliter la réservation ديال لي بيي دافيون اللي عند الكليون، او لا خصوصا اللي عند لي زاجونس دو فواياج ولا عند لي تور دو اوبيراتور، هما اللي كيستافدوا من هاد الجي دي اس. Pourquoi? Parce que ce sont des entreprises. علاش هاد الجي دي اس هذا؟ باسكو هاد الجي دي اس كيتعتبر بي تو بي ماشي بي تو سي. Au fil du temps, ils ont proposé des services annexes à l'avion. Donc كانت قبل عندنا غير l'avion، ولات عندنا لافيون افيك لوتيل، ولات عندنا لافيون افيك سيركوي، ولات عندنا لافيون افيك لوكاسيون دو فواتور، ولات عندنا لافيون افيك الكروازير. داكور، دونك كاين اماديوس كاين فيه افيون بوحدو، وكاين عندنا افيون مع اوتيل ولا افيون مع لوكاسيون ولا افيون. داكور، دونك كيتزادو كيتسموا عندنا باكيج. فاش يدار عندنا باكيج. الوغ دونك دي سيرفيس انيكس ا لافيون، مثلا اوتيل، لوكاسيون دو فواتور، اكس شوز. ندير 3 بوين بان راه كاين حوايج اخرين. ا سو جور il subsiste 4 il se subsiste à 4. دونك كيتقسم لعند 4 ديال لي سيستيم. دونك شكون هما غاليليو، وولسبان، اماديوس اي سابر. دونك هادو كينقسم ليهم هاد جي دي اس. Les agences de voyage sont toutes connectées, ou presque. Toutes les agences de voyage, elles sont connectées à Amadeus. أولا نقدروا نقولوا أغلبية العظمى فيهم، d'accord, à un GDS. Elles sont connectées à un GDS. À un GDS. علاه شحال عندنا من GDS؟ GDS شحال كينقسم لعند 4 ديال لي سو سيستيم. هو سي ان ريزون كينقسم ل 4 ديال لي سيستيم. داكوغ، شاك اجونس دو فواياج اما مكونيكتي لواحد ولا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه، اولا اللي ما مكونيكتينش على فوت دو مويان وهما الخاسرين. داكوغ، دونك sont toutes connectées à un GDS par le bail d'un ou de plusieurs terminaux situés dans l'agence. D'accord, عن طريق الوجود نتاع un ou plusieurs terminaux. شكون هو التيرمينو؟ التيرمينو او التيرمينال هو الفرد، هو الجمع نتاع التيرمينال. التيرمينال هو ان بوست. وشنو هو ان بوست؟ هو ان بي سي. داكوغ، هو ان بي سي. كيكون كل بيرسون عنده الكود ديالو بوحدو. فوالا، دونك كيكون كل بيرسون عنده البسودوم نتاعو بوحدو. داكوغ، وعنده المود باس نتاعو بوحدو، وما يمكنش شي واحد اخر يدخل عنده تما كاين. علاش السي محمد كيكون بحال هكاك عندنا؟ شنو هو السبب؟ بوركوا؟ سي تو سامبلومون وي باش ما نقطعش شي واحد بسميت الاخر يصدق الاخر طاح في شي مشكله بلا علمه. داكوغ، دونك السبب الرئيسي سي لا سيكوريتي. السبب الرئيسي سي لا سيكوريتي. داكوغ، هذا هو السبب الرئيسي الاول. دونك انا عندي الكونت نتاعي وعندي المود باس نتاعي، انا اون فوا كنقطع، داكوغ، خصني في الاخر ديال لا جورني كندير التوتال، كنعرف شحال ديال الفلوس دخلت. داكوغ، دخلت 20,000 درهم، خاصني نمشي لعند لاكاس غنقول للباترون خصني نعطيه 20,000 درهم. بوركوا؟ باسكو اون فوا كتريزيرفي شي حاجه ولا كتقطع شي حاجه، دونك كتزاد لك عندك في الكونت نتاعك في التوتال نتاعك. داكوغ، دونك سي بلو، هذا سي بور لا سيكوريتي. دوزيام دي شوز وحتى سي بلوز امبورطون، سي كو هذه غنشوفوها في الموديول الجاي ان شاء الله، كتسمى عندنا سي لو سويفي كوميرسيال. لو سويفي كوميرسيال، داكوغ، اولا لا جيستيون كوميرسيال. كيفاش؟ دونك نتوما نفرض مثلا عندي هاد الاشخاص اللي مكونيكتين دابا كلكم فوزيت دي زاجون دو فواياج، كلكم عندكم البوست نتاعكم، كلكم عندكم الاماديوس نتاعكم، كلكم المسائل نتاعكم. داكوغ، في الاخر ديال لا جورني غادي نجي نلقى ان 5 د الاشخاص باعوا و4 د الاشخاص ما باعوش. علاش؟ غادي نجي نلقى انا فلان انت بعت اكبر عدد وفلان ما باع والو. علاش؟ اليوم نقدروا نقولوا مشكل، غدا واخا مسكين، بعد غدا لا حول ولا قوه الا بالله العظيم. دونك كتوصل واحد النهار في الاخر كنجي عندك ام سعود كنقول لك مسعود الشريف راه السيمانه ما بعتي حتى شي بيي، راه السيمانه الجايه الا ما بعتيش غتزحوش كتمشي بحالاتك.
مابقاش نخلصك انا وانت ما كتدخل والو. داكوغ. غادي نجي عند احمد، غنقول لك احمد تبارك الله عليك نتايا بعتي في هذا الشهر 100 بيي، دونك فوالا عندك اون بريم. بوركوا؟ باسكو انت احسن اجون دو فواياج عندي، بعتي اكبر عدد نتاع دي بيي. داكوغ. وباش انا غنعرف داك الشيء، باش انا غادي نعرف داك الشيء واش كاين ولا ما كاينش، وشحال باع فلان وشحال باع فلان انت. دونك سي بور سولا كيداروا دي كونت اللي هما بيرسوناليزي، كونت اللي عند الشخص فلان بالفلان بيان سور. داكوغ. الوغ نعطيكم هنايا ان اكزومبل نتاع ان ريزو، ان اكزومبل نتاع ان ريزو. داكوغ. غادي نمشيو لعند الرسوم المتحركه. داكوغ. نمشيو عند الرسوم المتحركه اللي هو سي البانت، وغنحاول نرسم لكم بالزربه. داكوغ. ان اكزومبل. داكوغ. الوغ عندنا في اماديوس. داكوغ. عندنا في اماديوس مادموزيل مسيو. دونك اشنو تيكون عندك؟ داكوغ. دونك عندنا هنايا. داكوغ. اماديوس. اماديوس عندنا البي سي. داكوغ. عندنا اماديوس. دونك في هاد اماديوس كاين ممكن مادموزيل مسيو غيكونوا عندنا دي بي سي. داكوغ. يكونوا عندنا دي بي سي، وكل بي سي، كل بي سي فين بلاصه مبرونشي. كل بي سي هو عنده الاماديوس نتاعو. داكوغ. دونك شاك بي سي شنو عنده؟ شاك بي سي عنده لا لين نتاعو مع مع لا بواط اللي كيعطوك تما، كاين بحال الشكل ديال السيرفر. داكوغ. دونك كل بي سي عنده السيرفر نتاعو. اوكي. دونك شاك بي سي الي لي مع السيرفر نتاعو. هذه هي الحاجه اللي هي سهله واضحه وزوينه. داكوغ. دونك هنايا تيكون عندنا، هنا تيكون عندنا لو سيرفور. داكوغ. سيرفور. نو ا. دونك هنايا عندنا لو سيرفور. سيرفور فوالا. شنو السيرفور؟ هو لو سي داك لي بواط اللي كيكونوا فيهم دوك لي ماشين، لي باز دو دوني، الداتا بايز اي انسي دو سويت. داكوغ. دونك كلشي هاد لي بوست هادو تيكونوا مبرونشي مع السيرفور. هادي ما كاينش فيها اشكال. داكوغ. ما كاينش فيها اشكال. دونك هنايا الخدمه كتكون مزيانه، كتكون خدمه مزروبه، كتعطي لانفورماسيون سور بلاص عند الكليون. اوكي. دونك هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه كاين عندنا دي زاجونس دو فواياج ما عندهمش لي مويان. داكوغ. ما عندهمش لي مويان. مع العلم الشريف انت انك بحال كتمشي عند اماديوس كتقول له انا بغيت كونت، كيقول لك ودي شحال بغيتي من البوست، كتقول له بغيت 5 ديال لي بوست، وراه كتخلص على 5 ديال لي بوست. كتقول لي بغيت 2 ديال لي بوست، كتخلص على 2 ديال لي بوست. بغيت 10 ديال لي بوست، كتخلص على 10 ديال لي بوست. يعني اماديوس كيعطيك ماشي غير كونت نتاع لونتربريز، ولكن كيعطيك على حساب لي بوست نتايا. وكل بوست كنقصدو به كونت، كل بوست كنقصدو به كونت. داكوغ. ما حد لاجونس عندك كبيره، ما حد العدد لي بوست يكونوا كبارين، ما حدك انت كتخلص في الاماديوس بزاف، ما حدك انت كتبيع بزاف، ما حدك انت كتربح بزاف، ما حدك انت كتعوض. داكوغ. الوغ الا كنتي نتايا، الا كنتي نتايا دونك هذه الحاله الاولى، هذه لا بروميير تكنيك اللي كدار. داكوغ. دونك اماديوس تيكون عندك السيرفور وعندك فيه بلوزيور بوست، وكل بوست كلهم مبرونشين مع السيرفور. داكوغ. الحاله الثانيه مادموزيل مسيو، واللي هي غالبا كيديروها دي زاجونس دو فواياج دو بوتيت طاي ولا دو مويان طاي اللي كيبغيو انه ينقصوا عليهم المصاريف. اشنو كيديروا؟ داكوغ. دونك كيكون عندك هنايا السيرفور. داكوغ. دونك السيرفور هاهي مالو، ها هو السيرفور هنايا. داكوغ. دونك من بعد تيكون عندك هنايا البوست نتاعش، بوست اماديوس. اماديوس هنا البوست اماديوس. دونك هاد البوست اماديوس كيكون مبرونشي مع السيرفور، تيكون مبرونشي مع السيرفور. داكوغ. وهذا هنايا ميم كيكون برونشي، تيكون برونشي مع دي زوطخ بوست، مع دي زوطخ مع دي زوطخ بي سي، مع دي زوطخ بي سي. داكوغ. كيكون برونشي مع دي زوطخ بي سي. شحال من بي سي؟ 5 4 3 10 15. سا ديبون نتايا، نتا على حسب لا طاي ديال لونتربريز. داكوغ. دونك الوغ اش كيدير عندنا هاد الحاله دي بحال هكا؟ داكوغ. شنو تيوليو عندنا هنايا؟ دونك هنا عندنا لتحت غادي يكون عندنا دي بوست. دونك هذا بوست واحد، بوست جوج، حنا نديرو كذلك لا ميم شوز كيما درنا عند 5 الاولين. داكوغ. الوغ فوالا عندنا 5 بوست. مي عندنا ان سيرفور
عندنا لو سيرفور اماديوس داكور. عندنا لو سيرفور اللي عاطينا اللي مبرونش بحال الشكل. اوكي السيرفور كنقصدو به شي اللي عندك انت الانترنت في الدار، عندك لو ديسير في الدار، عندك داك سميتو الروتور. داك الروتور هو مناش كتستمد نتايا الكونيكسيون. تفهمنا؟ الوغ دونك ايماجين كاين عندنا روتور اللي كيخرجوا يلاه 3 ولا 2 نتاع دي سورتي، وكاين دي روتور اللي يقدر يخرج لك بحال اللي عندنا في المعهد مئات ديال لي ليني، مئات ديال لي ليني داكوغ. الوغ داك السيرفور هو بحال داك الروتور اللي عندك انت في الدار داكوغ. دونك الوغ السيرفور هنا عندنا ان سول بوست اماديوس، عندنا واحد لو بوست اماديوس، عندنا واحد لو كونت اماديوس داكوغ. مي هاد لو سيرفور باردون هاد لو بوست اماديوس هو إلي غوليي مع دي زوطخ بيسي، مغوليي مربوط مع دي زوطخ بيسي داكوغ. دونك اش كيوقع مثلا كيجي عندنا لو كليون كيجي عندنا هاد لو بوست هذا داكوغ. دونك جا عندنا الكليون عندنا هنايا عند بوست اللي هو 2 داكوغ، بوست داكوغ. دونك اون فوا جا هو عندنا لعند البوست 2، دونك شنو كيوقع عندنا هنايا؟ دونك نصغر الكتابة باش تبان واحد شوية، إلى ان بو غروند سايز فوالا. دونك جا عندنا لو كليون عند البوست 2 داكوغ. هاد لاجون دو فواياج كيشرح كيتفاهم مع الكليون كيقول كي ريزيرفي. دونك شنو كيدير لاجون دو فواياج؟ لاجون دو فواياج هو عنده اون ليزون مع الشخص اللي كيكون قاعد هنا اللي كيتحكم في الاماديوس. تفهمنا؟ كيجي السلام عليكم وعليكم السلام، بغيت بيه تيقول لي واخا واحد الدقيقه كاين بلاصه عطيني لي زانفورماسيون تاعك. تيكتب فين بلاصه كيكتب في الايميل، اولا كيكتب في اون ابليكاسيون سبونتاني اولا في ان لوجيسيال سبونتاني. يعني داكشي اللي غيكتب هذا الشخص هذا هنايا في البوست 2 كيكليكي كيفا اونفويي لعند من يبقى لونفويي لعند هذاك الشخص اللي كاين في الاماديوس. هاد الشخص اللي كاين في الاماديوس كيشد دوك لي زانفورماسيون كيدير كوبي كولي في اماديوس داكوغ، اولا كيدير طريقه. كاين عندنا دي لوجيسيال لانه كياخذوا من واحد البلاصه وكيترونسفيرها لواحد البلاصه داكوغ. كاين عندنا مجموعه حتى دوك كيتخلص عليهم. دونك انت كتكتب هنايا دي زانفورماسيون ديال الكليون كتصيفطهم في البلاصه، راه الاخر غير كاين من وراك، كاين في البيرو الاخر اللي من وراك ما كيشوفوش الكليون داكوغ. هاد الشخص اللي كاين هنايا كياخذ 2 حتى 3 ديال الدقائق باش انه هو غادي ريزيرفي لك، تي ريزيرفي تي كونفيرمي. كتجي الورقه لهنايا عند لاجون دو فواياج اللي كاين هنا في البوست 2 تيقول لك اليوم صافي سي بون جو في امبريمي كونفيرمي. كيقول لك كونفيرمي كيتخلص من عنده تيطخ كيكليكي في لامبريمونت كتخرج كتعطي البي كيمشي بحالاتو. تفهمنا؟ دونك هادو هما 2 نتاع الطرق. الفرق اللي كاين بين الطريقه الاولى والطريقه الثانيه، الطريقه الاولى هنايا هنا شحال كيتقام عليك. دونك هنا كيكون كل بوست مبرونشي ديريكتومون مع لو سيرفور داكوغ، و لاجون دو فواياج ولا لاجونس دو فواياج دونك كيتقام عليها الاماديوس غالي. بوركوا؟ باسكو عندها بزاف ديال لي كونت ديال الاماديوس داكوغ. مي باغ كونطخ الحاله الثانيه انه كيكون لاجونس دو فواياج كتشري ان سول بوست اماديوس، وهما شنو تيكون عندهم؟ هما تيكون عندهم دي ليزون داكوغ. وهنايا غادي نمشي ديريكتومون لعند امينه، لعند رضا، لعند الاخوان الاخوات اللي وي المهم الاخوان الاخوات اللي كانوا دوزو عند السحاريانو. السحاريانو ما عندهاش اماديوس ديال الداخله، ما عندهاش اماديوس. شنو عندها؟ عندها ان سيستيم نتاعها هي داكوغ. دونك انت كتوقف عليهم تما كتقول لهم انا بغيت بي، هما كيمشيو كيدخلوا داك لو سيستيم نتاعهم تيطابيو لي زانفورماسيون تاعك كيديروا سيبمايت داكوغ هي اللي هي اونفويي كتخرج عندهم في العيون. في العيون عندهم تما اماديوس في البلاصه كيريزيرفي لك في البلاصه كيدير لك اونفويي كيدير لك اونفويي للداخله. كتوصل عنده للداخله تيقول لك راه كاينه بي راني كونفيرميت لك كيكليكي امبريمي كتامبريما داكوغ. الوغ انت كتقول بان هادوك نتاع السحاريين راه عندهم الاماديوس داكوغ، مي هما ما عندهمش الاماديوس. الاماديوس كوم جديد كاين عندهم في العيون داكوغ، وديرينها مع لاجونس اللي كاينين في العيون، اللي كاينين في الدخله، اللي كاينين في كلميم، اللي كاينين في كازا، واللي كاينين في اكادير داكوغ. دونك الطريقه اللي كيديروا بحال هكا باش كينقصوا عليهم المصاريف.
دونك فوالا عندهم 4 ولا حتى 5 حتى 6 نتاع الفروع داكور في المغرب، وعندهم نقدروا نقولوا العدد الاشخاص اللي مخدمين 40 حتى 50 شخص، ولكن العدد نتاع لي بوست ديال اماديوس عندهم 5 د الاشخاص. تفهمنا؟ دونك الا مشيتي عند مثلا الا مشيتي عند عرب هوليداي ومع ال سحاريانو، وفي نفس الوقت دخلتي لعند الكوميرسيال الاول عند لاجون دو فواياج وشفتي المده الزمنيه اللي دوز معك نتاع عرب هوليداي مع المده الزمنيه اللي دوز معك نتاع ال سحاريانو، غتلقى نتاع ال سحاريانو اكثر واحد شويه بدقائق، 2 دقائق 3 دقائق. شنو السبب؟ باسكو هو خاصو يبقى اونفوي العيون بيان سور في الانترنت راه فيت في اللحظات اللي هي ثواني كيوصل الميساج داكور، مي يعني باش غادي يمشي باش غيطابي الاخر باش غيجي انسي دو سويت. والمشكل اللي كيكون فيه هو انه بحال كيكون عندنا الضغط، تيكون عندنا الضغط على الشخص اللي غيتكلف اماديوس مثلا. دونك عندنا البوست الاول الثاني الثالث الخامس كلهم عندهم دي كليون، وكلهم غادي يصيفطوا لا ريزيرفاسيون، غيصيفطوا لعند هذا اللي كاين في بوست اماديوس هو اللي غادي يسيزي. دونك هذا غيتعطل واش يطريطي الاول الثاني الثالث الرابع، او لا انه دونك كيكون عنده ان ديرونجمون. دونك هذا كيتقام موان شير. دونك هاد اماديوس هاد الطريقه هذه اللي شرحنا دابا الثانيه داكور كتقام اللي هي موان شير، كيديروها لي زاجونس دو فواياج دو بوتيت تاي او لي زاجونس دو فواياج يلاه بداو في لو مارشي داكور، ما كيبغيوش يكثروا عليهم المصاريف. وهذه هنايا الدوزيام لا بروميير، هذه لا بروميير هذه لا دوزيام. دونك لا بروميير كيديروها لي غران زاجونس دو فواياج. اوكي الشباب سي كلير هاد الطريقه اللي شرحت لكم دابا؟ وي ماشي واضح. اوكي نرجعوا للموديول نتاعنا. الوغ ان او بليزيور تيرمينون. دونك هادشي راه كله شكون كنا كنشرحوا غير هاد الكلمات هادو ان او بليزيور تيرمينون. هادشي كاع كله كاع هاد الرسومات وهادشي كاع كامل. الوغ سي tu es dans une agence, ces systèmes ont un mode de fonctionnement fastidieux car issu de passé. D'accord? Fastidieux, ça veut dire quoi? Donc c'est quelque chose qui est plus rapide. D'accord? Qui est plus rapide. Il traite des informations, il traite des données, il traite des réservations بطريقة اللي هي plus rapide. Il est impératif de connaître ces codes avant de commencer à travailler sur le système. Donc il est impératif. C'est quelque chose qui est très important de connaître les codes. باش انك تعرف les codes نتاع السيستم باش انك تخدم فيه. Leurs avantages est de pouvoir confirmer et imprimer instantanément un billet d'avion, réserver instantanément un hôtel. Donc l'avantage اللي كيقدم لك هو ان القدره انك تكونفيرمي وتامبريمي لواحد البي انستانتانيمون جايه من انستون. شنو هي انستون؟ لحظه بلحظه. يعني خوات بلاصه يقدر يعمرك بلاصه سور بلاص. يعني ماشي نقول لك رجع عندي من بعد غدا ولا رجع نكوموندي لك السلعه، نو سور بلاص كتعرف بالطياره ولا لوطيل ولا الريستورون ولا واش خاوي ولا عامر. دونك لا ريمينيراسيون اي سامبل. L'agence touche un pourcentage de la prestation réservée. Donc l'agence il touche واحد le pourcentage ou la commission. كيفاش هاد l'agence d'accord. Donc انت الشريف مثلا une agence de voyage دايره une convention مع l'ARAM. agence de voyage كاينه في الداخله داكور، دايره une convention مع l'ARAM. دونك بين l'ARAM وبين لاجونس شنو غيكون بيناتهم؟ كاين بيناتهم كونطرا، كاين بيناتهم علاقه. الطريقه نتاع الخلاص نتاعهم والطريقه دبراتهم بيناتهم هذوك عارفين مع بعضياتهم. ولكن انا دابا عندي ايماجين دابا انا عندي ان كونت اللي هو اللي هو اماديوس داكور. جاك اليوم عندي قال لي انايا بغيت نمشي اسيدي، بغيت نمشي عندك من هونغ كونغ، بغيت نمشي لتايوان داكور. من هونغ كونغ بغا يمشي لتايوان. مرحبا الشريف غاديك دابا من هونغ. واش غنقول لك لا سمح لي حقا خصني حتى نكون في هونغ كونغ؟ لا خصك تمشي لعند واحد لاجونس كاينه في هونغ كونغ. شوف الشريف انا قطع لي بيي دابا من هونغ كونغ لعند تايوان. هالمعلومات الاجون دو فواياج ما شغلوش فيك ضيجه انت وداك الفلوس نتايا ما شغلكش قال لك هكا الفلوس قطع لي بيي لهنا ها السميه ديال الشخص كاينش مشكل. كتدخل انت لاماديوس كتقول لي عطيني النهار، عطيني الساعه، عطيني المدينه فين بغيت تهبط، كتدخل كتعمر لي دوني كتقول ليه الثمن الفلاني تيخلص لك كتامبريمي كتعطيه. هو راه كيف الداخله هنا اش دا لهونغ كونغ انت ما شداك
وسورتو الا قطع لي بلي دابا من هونغ كونغ، من دابا الساعه المكانه من هونغ كونغ لتايوان، وهو كتشوفو قدامك. انا مالي ما شغليش انا فيك، واش بغيتي نقطع لك انايا. داكوغ، واخا بوركوا جي دوني هاد ليزومبل هذا؟ دونك باش نبين لك بان با فورسيمون ان تكون عندك العلاقه بين لاجونس دو فواياج مع الكومباني ايريان باش تقطع في الجي دي اس ولا في الاماديوس، ماشي بالضروري، ماشي بالضروري. وإلا قطعتي داكوغ عند ان كليون في واحد الكومباني ايريان اللي نتوما ما بيناتكمش شي علاقه، ما بيناتكمش شي علاقه، داكوغ. دونك اش كدير انت كتقطع عند لو كليون، داكوغ. انت اون فوا كيكون عندك الكونت نتاعك اماديوس، راه كيمشيو معاه اجراءات اخرين. شنو هاد الاجراءات هادو؟ انك كتعطيهم واحد الكونت بونكير نتاعك، داكوغ. داك الكونت بونكير نتاعك خاصو يكون فيه الفلوس. علاش خاصو يكون فيه الفلوس؟ علاش؟ باسكو انا الكليون جا خلص لي انايا 5000 درهم، داك الكومباني ايريان كي غدير باش تعرفني انا كي غدير تاخد فلوسها، داكوغ. مي اون فوا كدير داك الكونت اماديوس كوم جيتي كدير الكونت نتاعك، والكونت نتاعك يكون توجور ابروفيزيون، يعني كيكونوا فيه الفلوس. اش كيدير اماديوس في البلاصه؟ غير اون فوا كتكونفيرمي كياخذ لك من الكونت نتاعك، كياخذ داك المبلغ في البلاصه، كيبلوكي، ما كتكونش انت كتقدر تتحكم فيه، داكوغ. دونك هو اش كيدير؟ هو كياخذ داك الفلوس من بعد كيصيفط عند لونتربريز، داكوغ. كيصيفط عند الكومباني ايريان. واخا انا كاجونس دو فواياج، وكيفاش دابا انا غندير؟ دابا انا قطعت الكليون وفلوسي انا مشاو، وكي غندير داك لاجونس داك الكومباني غير تعطيني فلوسي؟ اوكي. هنا الاماديوس كيكون داير لك واحد الكوميسيون، ان بورسونتاج، 1%، 2%، 3%، داكشي اللي دايرين ديال الكومباني ايريان، داكوغ. الوغ انت الاماديوس كيدير؟ كيهز 5000 درهم مثلا من الكونت نتاعك. انت داك 5000 درهم عندك واحد 200 درهم، اش كيدير؟ كيصيفط، كيخلي 200 درهم عنده، وكيصيفط لو ريست عند الكومباني ايريان، داكوغ. اون فوا كيمشي الكليون لو فول، كيتماركا بان الكليون طلع في الطياره مشى، داكوغ. الكومباني ايريان كتدي فلوسها، والاماديوس كيرجع الكوميسيون ديالك، ولكن كتدخل في كتدخل في الكونت نتاع الكوميسيون، كتدخل في الكونت ديال الكوميسيون. دونك هذه الطريقه اللي كدار بيان سور مادموزيل مسيو عن طريق الاماديوس. اوكي، شي سؤال؟ كاين شي سؤال رد عليكم؟ السكوت نو. على الرضا، ما كاينش سؤال. ميرسي بوكو. فوالا، عندنا ici مادموزيل مسيو ان اكزومبل. عندنا ici ان اكزومبل. ان اكزومبل نتاعش؟ ان اكزومبل نتاع ان فوتشر، ولا ان اكزومبل نتاع ان بون ديشونج، داكوغ. تيكون ان طابلو، داكوغ. هاد لو طابلو هذا فيه دي زانفورماسيون. غتقول لي واش ضروري يكون بحال هكا؟ نقول لك راه شوف، راه هو ما كاينش. شوف الشيء انسان، ماذا هذا راه صنع انسان، داكوغ. وكل واحد والاجتهاد نتاعو. هذا جوست ان اكزومبل، جوست ان اكزومبل. وهذا الاكزومبل يقدر يكون مزيان، يقدر يكون ما يكونش مزيان، يقدر يكون مختلف، يقدر يكون نقص. سي با ان بروبليم. تقدر انت تكون قلبتي مثلا مسيو رضا داك النهار قلب على لي فوتشر، ربما يلقى واحد احسن من هذا، ما كاينش مشكل، داكوغ. مي البلوز امبورطون هو سي ان دوكيمون كتصوبو اون اجونس دو فواياج، خاص يكون فيه غير لي زانفورماسيون اللي هما مهمين. اشنو هما لي زانفورماسيون؟ اول حاجه سي لو تيتر، سي ان بون ديشونج ولا اكستشينج فوتشر، داكوغ. لو تيتر باش نعرفوا شنو هو الدوكيمون هذا، نعرفوا البيرو ايميتور. اشكون هي؟ لاجونس دو فواياج اللي صيفطت اللوطي هاد بيان سور هذا الدوكيمون هذا، داكوغ. دونك اون فوا كنعرفوا حنا هاد لاجونس دو فواياج، على الاقل كتكون عندنا اون كونيسونس، داكوغ. عندك هنايا الريفيرونس، هنا الريفيرونس اولا كنقصدو به اما الريفيرونس اولا سي لو نيميرو، النيميرو نتاع هاد الفوتشر هذا كنديروه هنايا، داكوغ. كنجيو هنايا كنديرو لا ليسونس، ال اي اس سي اللي كنقصدو بها ليسونس. دونك شنو هي الليسونس؟ داكوغ. الليسونس ماشي هي الاجازه، نو، ما هي لوتوريزاسيون، اللي هي لوتوريزاسيون نتاع لاجونس دو فواياج. لوتوريزاسيون اللي كتعطي الرقم اللي كتعطيك الدوله نتاعك، وزاره السياحه نتاعك، اولا الرقم ديال الاياطه نتاعك، داكوغ. ولا عندنا نرجعوا لعند داك البيي داك البيي الكترونيك. دونك راجع عنده انايا كنحاول نقلب عليه دابا. فوالا، جي تروفي نبارطاجي معكم باش تعرفوا يساجي دو كوا، داكوغ. alors voilà, j'aimerais
Voilà, داك البي électronique que j'ai partagé avec vous tout à l'heure, d'accord, في Gmail. Donc voilà هو هذا بي électronique et l'agence الفلانية ها هي دي، ها هو البيرو اللي صيفطك، البيرو ولا لاجونس émettrice، d'accord، l'adresse نتاعها. زيد فوالا شنو هذه، عندنا إياتا، فوالا إياتا عندنا 542 28053. دونك اشنو هو هذا، شنو هذا، هذا هو لا ليسونس ديال لاجونس دو فواياج اللي داخله في إياتا، داكوغ. دا لاجونس داخله في إياتا وهذا هو الكود ديالها بطبيعة الحال. دونك زائد، دونك نرجعو للموديول. دونك جي دي هذاك هو لا ليسونس ولا النيميرو ديال إياتا، داكوغ. دونك تو هنايا، داكوغ. أ بالعربي بالفرنسي سي أ لعند من، لعند كندير هنايا لوتيل، داكوغ. واحد 10 هنايا لوتيل، أولا لعند الكومباني أيغيان، أولا لعند الكومباني أيغيان، داكوغ. لعند الكومباني ماشي مشكل، المهم ألوغ هنا أون فافور دو عندك إلى أن جروب كندير داكوغ، كنجيو كنديرو هنايا القطرات نتاع لو جروب. كان عندنا أشخاص اللي هما يعني مثلا شومبر دوبل، داكوغ، كنديرو مسيو فلان فلاني، مدام فلان فلانية. اوكي، فوالا النيميرو تليفون نتاعهم، كدير نيميرو التليفون نتاعهم هنايا. اغيفي النهار لو جور، هنا كنديرو لو جور ديال لاغيفي، هنا كنديرو لوغ ديال لاغيفي. اش نساغا غيوصلو عندنا هاد لي كليون هادي، داكوغ. باي شكون غيصيفطهم فروم منين بلاصة جايين، داكوغ، منين بلاصة جايين. الديبار نهار وقتاش غادي يمشيو، داكوغ. هنا لاغيفي نتاعهم نهار غادي يدخلوا، نهار غادي يخرجوا. عندك هنا لي سيرفيس، مثلا سيرفيس اش يدير عندك، انايا بغيت شومبر اللي هي دوبل، دونك شومبر دوبل. وشنو اخر، بغيت بونسيون كومبلي. السلام عليكم، بغيت بونسيون كومبلي. أي لا دات أسيدي عندك نهار لو 21 6، نو أطون واحد النهار زوين عجبني، عندك نهار لو 6 7 2021. فهاد النهار أنا بغيت نسافر، نتوما داير أعطيك أنا الفوتشر نتاعك، سير الله يعاونك بطبيعة الحال. دونك هذا هو هنايا عندنا ان اكزومبل نتاع الفوتشر. الطريقة نتاعو باش كتعمر هي سي كشوز اللي هو سي تري سامبل. عندنا هنا دي كونديسيون، إلا كانوا عندنا دي كونديسيون حنا كنديروهم، ما كانوش عندنا دي كونديسيون ما كنديروهمش. بحالاش عندنا دي كونديسيون، بحالاش مثلا دي كونديسيون مثلا يقول لك اليوم انايا بغيت اون شومبر، بغيت شومبر دوبل، ايه مالها هاد الشومبر دوبل هادي فيو مير، يلا هذا شرط، بغيت اليوم شومبر فيو مير، داكوغ. quoi d'autre. بغيت par exemple عندك le deuxième jour mal le deuxième jour le client مالو مسكين شنو بغا. le client il veut un dîner ولا il veut je sais pas quoi, organiser un anniversaire, d'accord, un nom anniversaire pour sa femme. Donc شنو بغا une tarte مثلا avec plus boisson. سالينا تفهمنا، ممكن انك تزيد هنايا سون بروبليم. دونك فوالا مادموزيل مسيو هاد الفون ديشانج ولا لو نو مادموزيل مسيو عند ان اوتر شات.
السلام عليكم. je suis désolé الشباب، وقع لي بروبليم ديال لا كونيكسيون. داكور، تقطعت واحد شويه، مشات بحالها. الحمد لله ترجعت. alors conclure un contrat d'allottement. Conclure un contrat d'allottement. Et bien sûr, mademoiselle, monsieur, le contrat d'allottement, il y a un contrat qui entre une agence de voyage et un hôtel. De l'agence à l'hôtel. Définir les fonctionnalités d'allottement. Donc, faire le contrat d'allottement, mademoiselle, monsieur. Donc, bien sûr, je ne dis des conditions. D'accord, des fonctionnalités. Qui fait que tu as le contrat, bien sûr, les quatre une agence de voyage, mais un hôtel. D'accord. Donc, يكونوا فيها. Donc, حنا غادي نشرحوها دابا إن شاء الله. D'accord. Donc, comme j'ai dit, il y a contrat اللي كتكون بين l'hôtel وبين l'agence de voyage. تيكونوا عندنا فيها دي كريتير، معايير اللي خاص ضروري أنهم يكونوا عندنا bien sûr. D'accord. Alors, la définition des allotements. Des allotements. Allotement, هي بمعنى أنك كتشري une partie. D'accord. Une entreprise qui تشري une partie des services من une entreprise واحدة أخرى. Une entreprise qui تشري des parties des services من une entreprise واحدة أخرى. D'accord. Donc, la définition des allotements correspond à la qualité, à la quantité des chambres, des sièges d'avion, de cabines de bateau, de wagons-lits de train. L'hôtel, c'est les chambres. D'accord. L'agence qui achète des chambres. La compagnie aérienne, l'agence qui achète des sièges d'avion. Le bateau, l'agence de voyage qui achète des cabines. Le bateau, croisière. Le train, l'agence de voyage qui achète des wagons-lits. Des wagons-lits ou des compartiments. Wagon-lit ou la compartiment. D'accord. De train. Prêt attribué par avance à un tour opérateur, une agence de voyage ou une société liée particulière. Donc, la quantité des chambres, ou les sièges, ou les cabines, ou les wagons-lits, donc il est pré-attribué. Pré-attribué, attribué كنعطيك. D'accord. كنعطيك أنا. Donc, pré-attribué, أنا كنعطيك مسبقا. Nous faisons un contrat entre nous. D'accord. Donc, pré-attribué par avance. Un tour opérateur. Un tour opérateur. C'est un tour opérateur parce qu'il est plus grand qu'une agence de voyage. Mais maintenant, une agence de voyage ou à une société liée particulière. عند واحد الشركه اللي هي خاصه. داكوغ. ودابا الاغلبيه تاع لي زوطيل الا مشيتو تشوفوا ديال لي زوطيل اللي كاينين في الداخل هنا كنلقاوهم خدامين مع دي سوسيتي. دونك انسان اون انتربريز كاريه دي شامبر اللي عند البيرسونيل نتاعها بالشهر، كتخلص بالشهر ولا بالعام ولا جو سي با كوا. داكوغ. دونك كتسمى كونترا كوربوريت. مي هادو كلهم دوكشي كتسمى عندنا دي زالوتمون. دي زالوتمون شنو هي une quantité de services pré-attribués par avance à une entreprise. Donc, واحد الكمية تاع الخدمات اللي هي شامبر، سياج، كابين، واغون-لي كيعطيوها هذوك لي زونتربريز اللي عندهم داك لي سيرفيس، كيعطيوها لعند تور اوبيراتور، اجونس دو فواياج ولا اون سوسيتي بارتيكولير، شركة اللي هي خاصة ولا متخصصة. الوغ هاد لي زالوتمون كتكون عندك اونتر، مثلا عندنا اونتر ان اجون دو فواياج مع ان اوتيليي، ولا اون اجونس دو فواياج مع ان اوتيل. داكوغ. هاد الكونترا هادي، دونك فهاد الكونترا nécessite de mentionner les termes suivants. ضروري خاص داك الكونترا يتكتبوا فيه مجموعة تاع الشروط. داكوغ. mentionner هي إكلير. كتب شنو غتكتب؟ مجموعة تاع الشروط اللي هي مهمين. اشنو هما هاد لي مونسيون، ولا اشنو هما هاد لي تيرم، هاد لي كونديسيون اللي هما مهمين. اول حاجه لا بروميير دي شوز في الكونترا شنو خاص يكون عندنا؟ خاص يكون عندنا لو نون اي كوردوني دو لاجونس فواياج، السميه. داكوغ. غنقولوا نون كوميرسيال، سميه تجاريه. داكوغ. الاسم التجاري او لا نوميناسيون كوميرسيال. اوكي. Donc, نتاع l'agence de voyage. D'accord. Et les coordonnées. Les coordonnées, le téléphone, le fax, l'email, l'adresse.
داكوغ. يعني باش اننا نقدروا نتواصلوا مع هاد لاجونس دو فواياج. زائد عندنا لو نون كوميرسيال اي كوردوني نتاع لوطيل، نفس الشيء الاسم التجاري والادريس والمعلومات باش نتواصلوا مع هذاك لوطيل. داكوغ. هاد لي دو، هاد الجوج هنا لي كونديسيون الاولي شنو كيتسموا لينا؟ كيتسموا لينا لي بارتي كونتراكتون، طرفان المتعاقدان، اللي هو لوطيل فوالا مع لاجونس دو فواياج. كتكتب السميه نتاع لوطيل مع السميه تاع لاجونس مع لادريس نتاعو مع التليفون نتاعو مع الفاكس نتاعو مع الايميل نتاعهم بجوج. داكوغ. الطرف الاول هي لاجونس دو فواياج، الطرف الثاني اللي هو لوطيل او العكس، ما كاينش مشكل. داكوغ. من بعد هادوك نقول لكم الحوايج اللي خاصهم ضروري انهم يكونوا، ضروري انهم يكونوا، وبغيتو تزيدوا حوايج اخرين ما كاينش مشكل، يا با دو بروبليم. مي سا سي كيك شوز اللي هو سي نيسيسير، سي كيك شوز اللي هو تري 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 امبورطون خصهم يكونوا. Le tarif étant bien entendu convenu à l'avance entre les deux parties. C'est quoi maintenant les tarifs? Quoi maintenant le prix? Ou les tarifs, mademoiselle, monsieur, tu connais sous forme d'un tableau. D'accord? Sous forme d'un tableau. وغالبا تيكون هاد لو طابلو هذا تيكون مقسم لعند دو ليني. نعطيكم ان اكزومبل. داكور. نتا هاد لو طابلو هذا نتا لي بري كيفاش كيكون. داكور. دونك الطابلو نتاع لي تاريف. دونك كنجي ندير انسيرسيون هنا، فوالا طابلو. دونك كدير 4 على 2. داكور. كدير 4 على 2 مثلا. داكور. الوغ غنعطيكم ان اكزومبل. تفهمنا؟ مثلا اسيدي عندك من 21 شهر تشعود. داكور. مثلا حنا نديرو تاع 2021 سي بون. 21 من شهر تشعود 2021 اش حتى نهار 20 شهر 12 2021. داكوغ. الثمن الرقم الثاني. داكوغ. اللي هو شنو غيكون عندنا؟ غنبداو حنايا كاع من هنايا احسن. نرجع هذا هنايا. دونك شهر 12 قبل منه من 21/6/2021 عندك 20/9/2021. هنايا 21/3/2021 عندنا لو 20/6/2021. عندنا هنايا من le 21/12/2021 عندك حتى le 20/6/2021. داكوغ. دونك كيقدر يتعطونا بحال هكا. دونك ان طابلو دي تاريف. اشنو خصنا حنا هنايا؟ انا عطيت انا تقسيم من عندي. داكوغ. هذا فصل نو بزاف 12 حتى 3 باردون شوي ديزولي هنا خطات. دونك هذا ديال الشتاء. داكوغ. هذا ديال الربيع، هذا ديال الصيف، هذا ديال الخريف. انا نحصل الفصول ديال السنه. داكوغ. مي هادو ارقام غير باش نبين لكم. دونك علاش درت انا هنايا قلت لكم الفصول، فصل الصيف فصل الربيع. ونورمالمون على حسب كل ديستيناسيون كدير الهوت سيزون والباس سيزون. وقتاش كيبدا الهوت سيزون، وقتاش كيسالي الهوت سيزون، وقتاش كيبدا الباس سيزون، وقتاش كيسالي. تفهمنا؟ هكا كيدار بلي دات نهار بالنهار حتى الشهر والعام. داكوغ. دونك هنا مثلا نعطيك اسيدي مثلا انايا عندك هنايا في الموا 12. داكوغ. نعطيك اسيدي انايا عندك الشامبر غادي نبيعها لك ب1000 بين 1000 درهم. داكوغ. حتى لعند اش؟ حتى لعند 1400 درهم. داكوغ. يعني شهر 12 غنبيع لك انا ب1000 درهم، شهر واحد كيكون الحركه شويه نبيع لك انا ب1400. داكوغ. وشهر 2 وشهر 3 غنبيع لك ب1000. ماشي مشكل، يعني بين اقصى واقل، المينيموم والماكسيموم. عندي هنا شهر 3 كتكون القضيه اللي هي ناقصه شويه. دونك بين 800 درهم. داكوغ. بين 800 درهم حتى لعند 1000 درهم. داكوغ. عندك هنايا
ديال شهر 6 حتى شهر 9 داكوغ اللي هو الهوت سيزون غنبيع لك ب 1500 درهم حتى ل 1900 درهم. اوكي هادو ارقام بالدرهم. نعاود نرجع هنايا نبيع لك ب 800 حتى لاش حتى ل 1000 درهم. اوكي هكا اكزاكتومون بطريقه بحال هكا. هاد التواريخ اللي عطيتكم هنا مادموزيل مسيو سو سون جوست ان اكزومبل. انا درت هنا الفصول ديال السنه لي سيزون دو لاني لاجونس او لوتيل كيحددوا الفصل يعني الهوت سيزون ديبي دو الهوت سيزون الموين هوت سيزون الباس سيزون داكور كدار بهاد الطريقه وكل ديوري وكل بيريود كدير كتعطيها ان بري نتاعها كل بيريود كتعطيها ان بري نتاعها. الوغ من بعد لي طاريف كنحددوا النومبر دي شومبر. النومبر دي شومبر مثلا غنعطيك اسيدي انايا 5 اللي هي سينجل 5 سينجل داكو 5 شومبر سينجل. مثلا 15 شومبر اللي هي دوبل داكوغ. مثلا عندك اسيدي 10 ديال لي شومبر اللي هي تريبل. هكا كنحددوهم داكوغ. غادي تقول لي واش غادي نحددوا الرقم ديال الشومبر؟ ممكن نحددوهم ممكنش نحددوهم مي انا هنا في هذه الحاله هاد الاشخاص عندهم لاجونس كرات من عند لوطيل 30 شومبر مقسمه 5 سينجل 15 دوبل دي تريبل. ممكن اننا نديرو 5 سينجل ابتداء مثلا من 101 شومبر 101 حتى ل 105. ممكن داكو ممكن نديروها. وكذلك هذه هنايا كنحدد لك انا لي شومبر اكزاكت ممكن نديرو ممكن ما نديروش سي با ان بروبليم. ديلي دي rétention est le nombre de jours minimum qui doit séparer la prise de réservation de la date d'arrivée prévue au client. Passé ce délai, les chambres seront remises à la vente. D'accord? Délai de rétention. أنا راه عطيتك أنا كأوتيل عطيتك دي شومبر ها هما داكوغ. مي دونك كنجي كنعطيك انا ان ديلي دو ريتونسيون داكوغ. شنو لي ديلي دو ريتونسيون؟ مثلا كنديرو هاد الطابلو هذا اللي كتبنا صوبنا هنايا نحطو خويا تقريبا داكوغ. حطو خويا اوليو هنايا باش غنديرو الاثمنه. دونك اشنو غنديرو عندنا هنايا سي تواريخ داكوغ بيريود. دونك شوف الشريط عندك من 21/12 حتى ل 20/3 عندك اسيدي باش انك تعلمني بانك راه باش نخلي لك الشومبر خاصك تعلمني ماشي مشكل 3 جوغ اون افونس 3 جوغ اون افونس 3 ايام قبل ما يجيك اليوم علمني ماشي مشكل داكوغ. عندك في هاد لا بيريود هذه هنايا ماشي مشكل اسيدي عندك اسيدي واحد 5 جوغ اون افونس. اتون نسيلكسيونيها نعاود نديرها هنايا 5 جوغ افونس داكوغ. هنايا الا كنتي في الصيف الا كنتي غادي تجي عندي شوف الله يرحم لك الوالدين 30 يوم قبل. اييه نعاود نرجعو هادي هنايا نتاع شهر 12 نزيدو نكمل فيها واحد شويه نديرو 15 جوغ افون. هنايا 5 جوغ افون ماشي مشكل. هنا في شهر 9 حتى شهر 12 ما كاينش مشكل 3 ايام قبل ما كاينش مشكل. دونك شنو عندنا هنا لو ديلي دو ريتونسيون هو الاجل داكوغ. دونك هو لو نومبر دو جوغ اللي هو مينيموم. مثلا عندي انايا في الصيف بين 21/6 حتى ل 20/9 راه الا بغيتي شومبر نخليها لك خاصك تعلمني بان الكليون تاعك راه جاي 30 يوم قبل باش انا نوجد لك لا شومبر. علاش؟ حيت بحال يخرج لك اليوم تاعك خاصنا نبيعها انا فهمنا. دونك اين فوا هاد لو ديلي باسي داك الاجل اللي عطيتك انا هنا مثلا بقات 15 يوم هنايا. دونك نتايا واحد ديك اليوم بغى يريزيرفي بغى يجي عندك قال لك اجا 15 يوم قبل ما غيديماري هو قال لك بغيت ان شاء الله في لوطيل الفلاني وانت عندك كونطرا دالوتمون. هاد لو ديلي اللي باسي نتاع 30 يوم الشومبر سورون ريميز على فونت. دونك هذيك الشومبر اللي درنا لك عليها كونطرا دونك غتعيط على لوطيل يقول لك راني بعتها داكوغ يقول لك راني بعتها بيان سور. دونك هذه حاجه اللي هي مهمه بيان سور. دونك كنعطيكم انا الحوايج اللي هما مهمين اللي خاصنا نلقاو عندنا في واحد الكونطرا ديال لا لوتمون داكوغ. اي بيان سور زائد لا بيريود دو كونطرا. لا بيريود دو كونطرا الكونطرا الاجل نتاعها المده الزمنيه نتاعها
premier et dernier date correspond à la durée de vie de ce contrat. Donc, الأول نهار فاش تبدا الكونترا وآخر نهار فاش كتسالي الكونترا هذه. مثلا الكونترا سيدي غتبدا حنا عندنا نهار 21 12 2021. داكوغ غتسالي الكونترا غتبدا دو ابتداء من أ إلى اش إلى عندنا مثلا المدة نتاع عام إلى المدة نتاع عام 22 من 21 12 2021 حتى 20 12 2022 pour une période d'un an. Une période d'un an. Ok, donc هذا هنايا اكزامبل. هذا اكزامبل فهمنا. دونك هكا خاصها تكون الكونترا. هادو هما الحوايج اللي هما تري امبورطون. داكوغ تري امبورطون. غادي نرجعو عندنا هنايا. داكوغ غادي نديرو هنايا اجونس دو فواياج اكس. اجونس دو فواياج اكس. غنديرو النيميرو ديال التليفون اللي هو 0000. numéro de fax 0000 et le email. Voilà. Donc هكا غادي دير nomination. D'accord, مع numéro de téléphone مع numéro ديال لو فاكس. لا ميم شوز كنجيو لعند لوطيل كنديرو لا ميم شوز. دونك كنديرو اوتيل اكس numéro de fax et ainsi de suite. D'accord. دونك احنا عمرنا مادموزيل مسيو ان اكزومبل نتاع واحد الكونترا دالوتمون بطبيعة الحال. وي الشباب كاين شي كيسيون في هذا الشيء واضح ولا ما واضحش؟ الله يرضي عليكم. Non, monsieur. Non. Oui. D'accord. Ok. Merci. Alors maintenant, mademoiselle, monsieur, غادي نمشيو لعند الكونترا اللي هي d'affrètement. D'accord. لعند الكونترا d'affrètement. اشنو هي الكونترا d'affrètement؟ اشنو هي هاد الكونترا d'affrètement؟ Le contrat d'affrètement, mademoiselle, monsieur, غير غادي نزربو فيها وصافي. غادي نزربو فيها. شتي داك نص ساعة داك 40 دقيقة اللي ضيعنا في الأول كون حنا دابا سالينا ماشي مشكل. دونك نزيدو واحد 20 حتى 25 دقيقة. دونك conclure un contrat d'affrètement. Le contrat d'affrètement, mademoiselle, monsieur, il y a un contrat qui est entre une agence de voyage مع un affréteur. وشكون هو l'affréteur؟ هو عندك الكومباني aérien هو le transporteur. Le compagnie aérien ou la compagnie maritime. Le compagnie aérien ou la compagnie maritime. D'accord. Donc une fois que tu as l'agence de voyage contrat مع l'hôtel كتسمى contrat d'allotement. Une fois que tu as l'agence de voyage contrat مع croisière ou la compagnie maritime نتاع البحر bateau ou la compagnie aérienne نتاع l'avion كتسمى عندنا contrat d'affrètement. D'accord. Le contrat d'affrètement مع le contrat d'allotement راه هما في la définition نتاعهم. بمعنى l'agence de voyage كتشري واحد لو نومبر نتاع دي سيرفيس من عند اون انتربريز. داكوغ. دونك الا كانت عندنا في لوتيل كتسمى كونترا دالوتمون. كانت عندنا في الترونسبور اللي هو ايريان، في الترونسبور اللي هو ماريتيم، في الترونسبور اللي هو فيروفيير تران. داكوغ. كتسمى عندنا كونترا ديال لافريتمون. داكوغ. ولافريتمون جزء من اللوتمون. Définir les modalités des différentes catégories d'affrètement de l'avion. L'affrètement d'un avion est l'opération par laquelle un fretteur
d'accord هي l'affrètement في واحد الطياره هي واحد العمليه اللي par laquelle اللي من خلالها un fretteur اللي هو مول compagnie aérien ولا مول compagnie maritime d'accord mais à la disposition d'un affréteur شكون هو affréteur هو autre transporteur aérien ou la agence de voyage ou la organisateur de voyage ou la tour opérateur d'accord اي واحد فيهم يعني شركه تاع الطيران كتخلي كدير واحد العمليه لا فريمون هي واحد العمليه كتتم بين لاجونس بالكومباني ايريان داكور مع لاجونس دو فواياج مع لاجون دو فواياج او لو تور اوبيراتور اوكي دونك هاد العمليه شنو كدير فيها دونك كنعطيك ان ايرونيف افيك ايكيباج ان ايرونيف كنقصد بها مادموزيل مسيو كنقصد بها افيون aéronef كنقصد بها avion avec équipage كنقصد بها bien sûr le pilote d'accord plus le cabine crew كتسمى عندنا الكابين كرو شكون هو الكابين كرو هو عندك لي زوتاس لي ستيوارد يعني الاشخاص اللي تيكونوا خدامين bien sûr اللي كيكونوا خدامين في وسط لافيون d'accord sauf convention contraire l'équipage reste sous l'autorité de freighteur d'accord sauf convention contraire الا كانت عندنا شي حاجه واحده اخرى كتخالف هذا الشيء اللي قلنا دابا داكوغ دونك لوتوريتي نتاع لافيون كتكون السلطه الطياره كتكون تحت السلطه نتاع لو فريتور شكون هو لو فريتور اللي هو الكومباني ايريان داكوغ حتى الا قالت لك الكومباني ديال التور اوبيراتور لا انا عندي البيلوت نتاعي ولا عندي الكابين كرو نتاعي ولا نو عندك السلطه كتبقى نتاع الفريتور حيت هو اللي كيتحمل المسؤوليه نتاعو هو اللي عنده الكود نتاع اياطا هو اللي عنده الاتفاقيه مع الدوله اللي غتدي ليه هذوك لي كليون هو اللي من حقه انه يهبط ولا يطلع ولا كنت عقلتو بيان سور في لاني ديرنيير في الموديول نتاع لانفيرونمون جوريديك قرينا عندنا لي ليبرتي les 10 libertés, décollage, l'atterrissage, هبط, la première liberté, deuxième liberté. Donc, c'est le compagnie aérien مع الدولة اللي كيديروا الاتفاقية. Mais le tour opérateur, l'agence de voyage ما عندهمش علاقة مع الدولة. Donc, toujours l'équipement, toujours l'avion كتبقى تحت السلطة نتاع le freighteur. عندنا contrat d'affrètement, d'accord? Donc, comporte généralement des conditions générales et des conditions particulières. Des conditions générales et des conditions particulières. Donc, d'abord, غادي نصيفط لكم في الواتساب حالا باش تعقلوا عليها. اوكي نرجع عندها من بعد ان شاء الله. Alors, conditions générales et conditions particulières. Les conditions générales comprennent les dispositions applicables en toutes circonstances. Donc, conditions générales, quand une الشروط العامة للبيع comprend كتكون فيها جميع الإجراءات التطبيقية في جميع الحالات telles que les régimes de responsabilité, les consignes à observer en matière de sécurité, la sûreté, force majeure, composition, le prix, etc. D'accord? Donc, هادو هما les conditions générales. هذه définition نتاع les conditions générales. نحطها هكا باش تعرفوها وتعقلوا عليها bien sûr انتم من خلالها راكم في الموديول غترجعوا عندها. عندنا les conditions particulières. Bon voilà حتى هما c'est définition. Donc اش كنا هي les conditions اللي هما particulières. OK? Alors conditions générales هما جميع ما يخص الإجراءات في جميع الحالات منها الريجيم دو ريسبونسابيلتي كيف الطريقة نتاع شكون كيتحمل المسؤولية داكوغ دونك التحمل نتاع المسؤولية واش الكليون ولا الكومباني ايريان ولا لاجونس يعني هما عبارة عن دي كونطرا داكوغ عبارة عن دي كونطرا دونك نتوما بيان سور باغ لا سويت راه صيفط لكم في الواتساب نتوما غادي تجيبوا ليا دي زيكزومبل نتاع دي كونديسيون جينيرال نتاع لي كونديسيون جينيرال لي كونديسيون بارتيكولير نتاع دي كومباني ايريان داكوغ غنصيفط لكم في الواتساب. Alors, régime de responsabilité, consigne à observer en matière de sûreté, force majeure, composition et ainsi de suite. Maintenant, conditions particulières. Comprenant les dispositions les moins spécifiques aux opérations projetées. Donc, particulière, on comprend les dispositions spécifiques. Général, comprend les dispositions applicables en toutes circonstances. في جميع الحالات هنا سبيسيفيك خاصة au niveau ديالاش au niveau des opérations هما بروجتي مثلا
vols devront être effectués. Donc, le vol, les horaires le vol, d'accord, prestations à bord, les prestations, واش يعطوك غوطا ولا ما يعطوهاش ليك الباكاج نتاعك المسائل نتاعك conditions de substitution des aéronefs d'accord donc المحافظة على الطيارة donc les aéronefs هما les aéroports d'accord شروط خاصة لأنك أنت كتطبق الكومباني أيريان وسط l'aéroport modalité de paiement الطريقة نتاع الخلاص اكسيتيرا d'accord donc هذه هنا مادموزيل مسيو احنا شرحناها en général mais quand vous allez faire la recherche les racines télécom d'abord d'accord quand vous allez faire la recherche les conditions générales et les conditions particulières d'une compagnie aérienne d'accord je redis encore donc voilà عندكم mademoiselle monsieur عندكم une recherche à faire d'accord شنو غتجيبوا لنا غتجيبوا لنا les conditions générales et des conditions particulières نتاع une compagnie aérienne une compagnie aérienne ما تجيبوش ليا كلكم الله يرضي عليكم ديال لارا داكور دونك كل واحد فيكم غيختار une compagnie aérienne كاين عندنا المئات نتاع لي compagnie aérienne في لو موند اونتي داكور دونك غادي تجيبوا لنا داك لي كونديسيون اللي هما جينيرال نتاع شاك كومباني aérienne اللي كاين فيكم اللي غيختار اللي هما نتاع لي فول بيرمانون اللي غيختار فول شارتر كاين اللي غيختار اللي هما لو كوست ماشي مشكل الهدف هو اننا حنايا اون فا ديسكوتي ولا اون فا فوالا اون فا ديسكوتي بليزيور تيب نتاع لي كونديسيون جينيرال دونك طريقه داكور جي اوبلي نسيت دونك هذا راه غيكون كونترول هذا غادي نحسبو كونترول علاش بوركوا حيت تو سامبلومون الموديول الكونتيتي نتاع الكور الكونتوني فيه قليل داكور ما يسمحش اننا نديرو فيه دو كونترول مع اف ام دونك غنديرو واحد الكونترول وهذا تعتبر بحد ذاته كونترول تفهمنا دونك فوالا غتقول لي استاذ حنايا كيفاش غادي نديرو غادي نجيبو هاد لي كونديسيون جينيرال غادي نشرح لك نقول لك انا كيفاش غادي دير لهم ابري les points sur lesquels l'affréteur doit faire porter sa vigilance à l'occasion de l'élaboration de contrat. Donc, أشكون هما النقاط اللي l'affréteur خاص ضروري أنه يرد بالو d'accord باش أنه يدير الكونترا. La même chose contrat d'allotement اللي شفنا بين l'hôtel أو بين l'agence de voyage, c'est la même chose اللي عندنا هنايا تقريبا. Type d'avion mis à la disposition d'affréteur. Donc, هنايا type d'avion, النوع نتاع l'avion, d'accord شنو l'avion واش بوينغ ولا الايرباص واش 737 ولا 837 ولا 749 ولا يعني اش من نوع تاع الطياره ولا كاباسيتي ماكسيموم دو باساجي يعني داك الطياره شحال كتهز فيها من شخص داكور وكل تيب نتاع الطياره عنده واحد العدد ديال الاشخاص بطبيعه الحال دونك مادموزيل مسيو جو بونس كو جو اريتي ايسي داكور Je pense que je vais arrêter ici. وهذه غادي نخليوها لعند لا سيونس بروشان اللي غادي نشرحوا فيها لي كونديسيون بارتيكولير لي كونديسيون جينيرال ونقول لكم كي غادي ديروا تجبدوهم بيان سور فين بلاصه غتلقاوهم وكي غادي ديروا تجبدوهم وغادي نشرحوا لي كونديسيون جينيرال لي كونديسيون بارتيكولير دو لا رام فهمنا غادي نشرحوا هادو بجوج يعني نتوما بحال غادي تبغيو تجبدوا لنا شي حاجه لي كونديسيون هاد لا ريشيرش هادي ما تجيبوش ليا ديال لارام باسكو لارام انا غنشرحها لكم وغنوريكم فين بلاصه غتلقاوها وكي غادي ديروا وانتم باغ لا سويت غتدخلوا لي سيت انترنت وغادي تخرجوا نفس الطريقه بيان سور كما غنعطيكم انايا ان شاء الله في لا سيونس اللي هي بروشان اللي غتكون عندنا ا ديستانس تفهمنا الشباب Oui, monsieur. Oui, monsieur, oui. D'accord, monsieur. D'accord. Donc